بعد مرور أعوام كثيرة من البارت الأول، لكن كتذكير سريع بالبارت الأول إيه اللي حصل في النهاية. لو شفتش الفيديو بتاع البارت الأول روح شوف الفيديو الأول وارجع هنا تاني، لأن فعلا البارت الأول هيعرفك إيه لازمة هذا البارت وإيه أهمية الربط بين الاتنين. أوكي، أول حاجة حصلت في آخر البارت الأول إن بكل بساطة إيرينا نجت من انفجار السفينة وبعد ما نجت إيرينا مات جوناثان جوستر اللي هو كان لسه متجوز إيرينا، وكان ده لسه شهر العسل اللي مخلص ليلة واحدة وانتهى. جماعة الخير، أتمنى تشتركوا في القناة وتعمل لايك للفيديو، لأن فعلا المجهود اللي بيتبذل في الفيديوهات مش طبيعي. فالنهاردة أكلمك عن شخص أعتقد أنت عارف هو مين كويس لو أنت من محبين جوجو. الشخص ده هتفهم قصته بالكامل النهاردة، ومين هو وليه حاطط صورته وراه. كل ده نعرفه في هذا الفيديو. معلومات أخرى حول شخصيتي أنا وطبيعتي واللي بيحصل واللي بيتأخر في الفيديوهات بكل بساطة هقول لك عليها آخر الفيديو. فلو أنت جديد اشترك في القناة واعمل لايك. يلا بينا نبدأ على طول. أول حاجة نلاحظ حاجة غريبة جدا في البداية. في راجل احنا عارفينه من البارت الأول ظهر، ألا هو بالخدش ده اللي احنا عارفينه سبيدو واجون وواحد تاني. اصل سبيدو واجون اللي احنا عارفينه كان واحد من الناس الوحشة جدا والقبيحة، اللي كان فعليا واحد من متشردين بريطانيا، بس راح عمل علوم في امريكا ودلوقتي راجل كبير في السن لان الموضوع عدى عليه سنين طويلة، وبقى واحد بيعالج الناس من السموم وعنده منظمة كاملة. هعرفكم ايه لازم المنظمه دي بعد شويه تفهموا كل حاجه. طبعا اللي قدامك ده هو سبيدو واجون الشخصيه اللي قلت لك عليها كل الكلام ده. شكله اتغير، لكن احنا عارفينه على وشه ندبه، شكله غريب زي ما انت شايف بالظبط. اللي قدامك ده هو الشخص اللي فعلا هيساعد في امور كتيره جدا، حتى البارت اللي بعده ممكن اكتر مما انت متخيل. مش هحرق اكتر من كده. ستريتس ده شخص، يعني اسمه ستريتس، شخص مختلف. بعد ما مضى 49 سنة على مقتل جوناثان جوستر يبدأ البارت الثاني. 49 سنة، يعني أنا بكلمك عن حفيد جوناثان جوستر. ومين هو حفيد جوناثان جوستر وازاي جه اصلا حفيد جوناثان جوستر هتفهم في هذا الفيديو. مين هو حفيد جوناثان جوستر؟ موضوع كبير يا جماعة زي ما شايفين، والفيديو طويل جدا، الله اعلم اصوره على يوم او يومين، بس حرفيا الموضوع كبير. وكل ما بنطلع اكتر في جوجو الحلقات بتبقى اكتر واكتر. البارت ده 26 حلقة، فركز معايا في كل الاحداث. طبعا هو سبيدو واجون خد ستريتس وراح المكسيك عشان في حاجة غلط هناك بتحصل. في حاجة بيقوم بيها او بيبحث عنها سبيدو واجون. في حاجة غريبة جدا بدأوا يكتشفوها في بيت مهجور قديم من آلاف السنين. شكله مش عادي، شكله مش طبيعي. بيقول له حاجة مش هتشوفها، ولو شفتها تدب الرعب في قلبك. حاجة هتفكرك بقتال ديو من 50 سنة. ستريتس بدأ يتوتر ودخل هو وسبيدو واجون المكان ده كان فيه قناع حجري، كمان يوجد كثيرا منه، مش واحد، مش شكلين، كتير. في كائن عجيب متحجر نص ده كله. في نيويورك عام 1938 في الخريف يظهر واحد حرامي ده اسمه سموكي كان بيدور على الغنائم دايما، فلقى واحد اجنبي وسائح، فحب ان هو يسرق السائح ده. جت عينه عليه وقال انا هروح اسرقه. ده اللي فكر فيه ساعتها سموكي. وفعلا بعد ما دفع هذا الشخص الفلوس اللي معاه سرق المحفظة وجري. والبائع بيقول له ده سرق محفظتك، روح خدها منه. هنا يحصل موقف غريب، يجي الشرطة ويمسكوا سموكي. ولما يمسكوا سموكي بعد شوية إهانات يجي هذا الشخص الغريب شكله مش مألوف جدا، يعني شكله احنا عارفينه، فاهم؟ تحس انك عارفه، لكن مين هو؟ كل ده هيحصل دلوقتي. يجي الشخص ده يقلع القبعة بتاعته ويقول انا اللي اديته المحفظه بتاعتي، انا اللي اديته المحفظه حضرتك شرطي بكل بساطه. طبعا كله كان مش مصدق. طول هذا الشخص كان 195 ويعادل بالقدم 6 اقدام. ولو انت ملاحظ احنا بنتكلم عن حفيد جوناثان جوستر. هذا الشخص كان بيحاول يشرح للشرطي ان هو صديق لهذا الشخص. طبعا الشرطه هناك كانوا يعني ناس مهينه جدا، ويعني ناس بتحب الاهانه جدا، الكلام ده يعني قديم. طبعا هنا حاول الشرطي ان هو يأذيه، فراح عشان ضربوا هذا الشخص. قال له انت مختار، قال له انت شايف نفسك يا خنزير انت. ضربه
وحصل امر فظيع. الشرطي التاني بدأ اللي هو يتدخل وطلع المسدس وشاور عليه، قال له هضربك. قال له جرب، حاول تضربني بالمسدس، بس في نفس الوقت انا هخلي صباعك اللي على الزناد يتكسر. وهو مش مصدق، قال له انا هفجر دماغك. لسه بيضغط الزناد، كوكاكولا اللي معاه ده كان اعلان لكوكاكولا من هذا الشيء، عن هو مقاطعه لازم نقاطع. يظهر حاجه غريبه جدا من هذه الازازه، تنفجر ويطلع الغطا اللي بسرعه اسرع من سرعه الطلقه، يكسر صابع الشخص الشرطي التاني ده، ويشرب الكوكاكولا عادي والدنيا جميله. وهنا يجي حاجه غريبه لازم تخلي بالك انت منها. يقول يا الهي ستغضب جدتي إيرينا. مين إيرينا؟ جدتي؟ تفاكر البارت اللي فات إيرينا كانت مرات جوناثان جوستر، ده بيقول عليها جدتي. ركز معايا في الاحداث الجايه عشان في حاجات غريبه هتحصل. خد سموكي وهرب وقال له تعالى نهرب بسرعه، وهربوا من المكان اللي هم فيه. فسموكي شكره وقال له انا اسمي سموكي وانا مدين لك، ما اسمك؟ هذا الشخص طلع ورجع ورا كده قال له جوستر، جوزيف وجوستر. الكلمه ديت تعني حاجات كتير، وده هنا يبدا البارت الثاني من انمي جوجو او مغامرات جوجو العجيبه، جوجو في نيويورك. قال له ناديني جوجو. الراجل المحنط بقى نرجع له تاني اللي قلت لك عليه في البدايه. الشخص ده كانوا كلهم بيحسبوه انه محنط، لكن هو فعلا مش محنط، عنده قلب وبينبض بينبض قلبه، وهذا كائن حي. وهنا يظهر لنا شيء مختلف. من امتى جوزيف جوستر عنده القدرة ان هو يتحكم في الهامون، طاقة الموجات او الطاقة اللي بيتحكم فيها ازاي جاب الحاجة دي؟ ترى الموضوع ده لما كان عنده 13 سنة، وكان الطيارة بتاعت سبيد واجون بتتخطف، وسبيد واجون معتبر جد هذا الشخص، يعتبر جده لكن هو مش جده فعليا. المهم هنا جوزيف اتوسخ الهدوم بتاعته. بعد ما اتوسخت الهدوم بتاعته يحصل حاجة عجيبة. سبيد واجون عارف ان هو هيغضب، ولما بيغضب بيتقلب الوضع نهائي. الموضوع كان مريب، قدامه 2 3 معاهم اسلحه ومش عارف هو هيعمل ايه. فراح يتحكم بسواق الطياره بطاقه الهامون وخلاه يفقد الوعي. واول ما خلى السواق يفقد الوعي الطياره بدات تهوي وتقع. فدلوقتي الامل الوحيد ان هم ينطوا من الطياره ومعاهم باراشوت ويفلتوا من الانفجار. ده اللي حصل، نطوا من الطياره وفلتوا من الانفجار هو وسواق الطياره وسبيد واج. فهنا يحصل حاجه من اغرب الاشياء. الشخص اللي اسمه ستريتس يروح يخون سبيد واجون ويضرب كل الموجودين ويتحول لمصاص دماء. هيموت كل الموجودين، ما ضربهمش ضرب عادي، موتهم كلهم وساب سبيد واجون يموت. وراح ياخد القناع الحجري وبيفتكر الحاجات اللي كانت بتحصل زمان وخلود ديو، فخد القناع الحجري وهيلبسه عشان يكون مخلد على كلامه، وعلى كلامه ان هو هيقضي على كل عائلة جوستر، وهيفوق تعلم الحاجات اللي اتعلمها ديو، وهيفوق تصورات العقل البشري. وفعلا لبس القناع الحجري وبدأ ان هو يتحول لمصاص دماء. وسبيد واجون فقد الوعي وتحول ستريتس لمصاص دماء زي ديو في البارت الاول. دلوقتي بقى نشوف موقف من المواقف الغريبة، ان هو بيعرفك شخصية جوزيف اللي هي عكس شخصية جوناثان، برضه بوجود الطيبة، يعني هو طيب مش شرير، بس في نفس الوقت هو عكس جوناثان باختصار شديد. يعني إيرينا زي ما انتم شايفين ست كبيرة في السن، عدى 50 سنة على موت جوزها، واللي قدامها ده حفيدها وحفيد جوناثان جوستر. سموكي بقى صاحب جوزيف جوستر، بقى صاحبه سموكي، بقى بيخرج معاه ويطلع معاه. بس من احدى المواقف الغريبة اللي حصلت، الموقف اللي تبين لك ذكاء جوزيف او يوسف بمعنى عربي، لان يوسف هو اسم جوزيف بالانجليزي عشان كده اسمه جو، ودي معلومة على السريع. الشخص اللي قدامك ده كان بيحاول ان هو يستفز جوزيف جوستر. جوزيف كان عارف معلومات غريبة، عارف مكان القبضة الحديدية اللي كان حاططها في جيبه لورا بسبب بقعة لما كانت هنا، وعارف ان هو قاتل وواحد زي الزفت واحد زبالة. مجرد ما عارف ان هو عنده قبضة حديدية وفي دم عليه هنا مش كاتشب، هو فعارف ان هو واحد من العصابات. عموما انه يجي واحد من العصابة يعني من العصابة لو كان فيها الراجل ده، يجي يقول جوزيف ان في المكسيك شفنا جثة سبيد واجون واتباعه، جثثهم كانت موجودة هناك، وستريتس كان مختفي، وقناع الحجري كانش موجود. فصراحة مش عارف اذا كان قال الحته دي ولا لا. طبعا هنا الموضوع بتاع القناع الحجري لسه موجود، وإيرينا بتقول اذا فلم ينتهي الامر قبل 50 عام. كان بيفكروا ان الموضوع انتهى وخلاص.
الموضوع كان لسه بيبدأ. جوزيف كان قاعد ياكل هو وسموكي في مطعم، يعني قاعدين ياكلوا عادي. ستريتوس ظهر في الباب من الجنب، واللي لسه سامع عنه خبر جوزيف ان هو قتل سبيد واجون، وهو ده يعتبر جده، يعني بمقام جده. فقال له انا عارفك، اكني شفتك قبل كده، انت مين؟ عشان ستريتوس صغر في العمر بعد ما مص دماء معظم الناس اللي كانوا هناك. بيقول له انا شايف عليك انياب، انت شكلك غريب، شكلك مصاص دماء، في ناب على طرف فمك. يبدأ يبص لبعض بنظرات غريبة، وهنا يبدأ يقول له كفى لعيبا أيها الوغد، لا أكترث اللقاء السابق جورجوس، أقتلك الآن قبل أن تظهر القوة المخيفة. هو كان خايف من أنه هو فعلا يكون قوي. تطلع الرشاش من جنبه جوزيف ويضرب ستريتوس، كل الرشاش يخلص فيه حرفيا، يخلص رشاش كامل وذخيرة رشاش كامل على هذا الشخص اللي هو مصاص دماء. وهو مش عارف قدراته توصل لفين، بس هو سمع عن الكلام ده زمان، ما كانش مصدق بيه. خد رشاش وكان بيحسب ان هو لما فضى كل الطلقات عليه ستريتوس مات. ده كان كل المتوقع. قال له انا كنت في انتظارك يا ستريتوس، لكن اعلم ان هذا ليس كافي لاقتلك. وهو بيعيط ومش قادر يستوعب ان هو سبب موت سبيد واجون. تخلص الحلقة الاولى ونروح للحلقة اللي بعديها، حلقة 11 او حلقة 2 بمعنى أصح. بعد ما ضرب كل الطلقات دي في ستريتوس، جوزيف الناس كانت عمالة تقول له انت قاتل، انه قاتل فلنهرب. بعد كده طلق كله تنه، اللي كان ضرب في ستريتوس طلق كله تنه وانكمش. فكانت حاجة عجيبة، من أغرب الأشياء اللي شوفها. سموكي ارحل من هنا، كلمات جوزيف جوستر لسموكي، قال له ارحل من هنا فأنا ضد واحد مش طبيعي. ده اللي حصل فعليا. ستريتوس يقوم من الدمار اللي كان فيه، ومجرد ما يجي يقوم تبدأ الحلقة ديت بعنوان أسياد اللعبة. أسياد اللعبة، ليش أسياد اللعبة؟ هقول لك دلوقتي كل حاجة، بس لو انت وصلت معايا لهذه النقطة اشترك في القناة واعمل لايك. بعد كده يحصل حاجة غريبة. ستريتوس قال لجوزيف ديو بالغ، لان هو ما جربش كل حاجه وما وصلش للتطور اللي انا وصلت له، لكن انا ستريتوس مختلف، عديت الحدود اللي عداها ديو، وكمان يمكن تغلب عليك، لن ارحمك. قال له هستخدم نفس القدره اللي استخدمها ديو ان هو يقتل جوزيف. قال له هل انتهى ذخيرتك؟ قال لي دلوقتي يمكنني اطلاق السائل من عيني، خذها يا جوزيف جوستر. ضرب السائل، جه على جوزيف في رقبته وراسه. قال له لك يا من مغفل، الان اخر ما توقع هو ايرين جوست. كان متوقع ان هو خلاص مات، سيكون الامر اسهل. هو قال نفس الكلام، جوزيف قال نفس الكلام. صدمنا جوزيف جوستر بمعرفته لافكار العدو، وحتى اي افكار حد بيفكر فيها من تصرف واحد عام. ذكاء جوزيف جوستر اللي ظهر مش طبيعي. بعد كده نتضح اصلا ان الضربتين اللي جم في جوزيف دول كانوا في مرايه، ما كانوش فيه هو. جوزيف بدأ يضرب هذا الشخص بكل انواع الحاجات اللي ممكن يضرب بيها، حديد، خشب، اي شيء. وبدأ ان هو ينتج موجات ويضرب بيها ستريتوس، وضرب ستريتوس فعلا، ضربه اهانه جامد. وبعد كده ستريتوس بدأ ان هو يقوم تاني ولا كأن حاجة حصلت، ويضرب من اول وجديد ولا كأن حاجة حصلت، لدرجة انه جرح جوزيف في رقبته. كان قريب جدا ان هو ممكن يموت جوزيف. وهنا على كلام إيرينا لجوزيف ان هو الموجات بتأثر عليهم، فكان ستريتوس عامل حسابه، كان جايب يعني حاجة يستغطى بيها كده، زي هنا كده، هنا عبارة عن حاجة مكونة من منسوج من 30,000 خنفساء من الأجنحة، 30,000 خنفساء متصلة ببعض عشان تمتص الموجات. وقال له انا ستريتوس وريث الموجات منذ 4000 سنة. ومعلومة سريعة من هو ستريتوس يا جماعة، هو الشخص اللي كان واقف مع جوناثان جوستر زمان، الشخص اللي كان مع تومبتي. لو انت فاكر البارت الاول كان فيه تومبتي، ستريتوس كان واحد من الناس اللي كانوا تابعين لتومبتي، كان واحد من اصدقاء وإلزبلي. فدي حاجة هتصدمك، انا عارف ان انت مصدوم حاليا، لكن دي فعليا حاجة حقيقية. واحد كان من، يعني مش عارف اقول لك غير انه واحد من تلاميذ تومبتي يتحول مصاص دماء عشان يتغرب نفسه. فبكل بساطة جوزيف يضرب قنبلة كانت على ستريتوس، ويجري من المكان اللي هو فيه عشان ينفجر، لكن هو كان حاطط على ستريتوس حوالي 10 قنابل، وانفجروا كلهم في نفس الوقت. بعد ما انفجروا جماعة الكاميرا التانية فصلت، فنضطر نشتغل بالكاميرا القديمة. نعمل ايه طيب؟ جوزيف كان مفكر اللي هو النال منه، فبيقول نلت منه، لكن بالعكس
هيحصل حاجة في قمة الرعب لن تصدقها أبدا في حياتك. قال له سموكي لا تنظر، لكن فات الأوان على عدم الرؤية. كان كلهم مفكرين إن هو مات، لكن هذا إنسان مخلد. بدأت كل حتة في جسمه تتجمع عشان تعمل ستريتس تاني. فكان حل من حلول جوزيف جوستر نيجرندايو سموكي، نهرب يا سموكي. وديت كانت كلمات جوزيف جوز لسموكي، تعالى يا ستريتس. فعلا ده اللي عمله ستريتس، ان هو بعد ما قدر يمشي قفزته كانت 4 متر. 4 متر قفزة مش انسان يا اخي. المهم وصلوا الكوبري من الكباري اللي كانوا بيجروا عليه، ومرة واحدة حصلت حاجة من الاشياء الغريبة. يظهر ستريتس عاري وماسك بنت خاطفها، وعلى وشك ان هو يمتص كل الدماء. وقال له حصل نقاش هنا كبير جدا جدا جدا، وبعد النقاش ده قرر ان هو يقضي عليه بضرباته. اللي هو مين؟ جوزيف جوستر قرر ان هو ياخد مراية صغيرة يعكس فيها القدرة بتاعة ستريتس، بتاعة الشعاع ده اللي كان قتل بيه جوناثان، وضرب ستريتس نفسه بالهامون، وجه ضربة في كتف جوزيف. وبكده اقول لك ان لسه الحرب في البداية. بعد مناقشات وحوارات حصلت كتير، يضربوا جوزيف ضربة بالهامون يخلص على ستريتس نهائيا. ستريتس دلوقتي خلاص بدأ ان هو يموت، بس مع ذلك جوزيف مسك ستريتس قبل ما يموت. قال له انت ليه ما خلتنيش انت لا تعلم ما كان بوسعي تفجير ذراعك اليمنى ام لا. قال له اخرس يا هذا، بوسعي سحقك ذراعك اليسرى اذا فعلت. وانا ستريتس يقول لجوزيف، قال له انت فعلا حفيد جوناثان جوستر، انت يا اخي واخد جزء كبير جدا من حياته، واخد جزء كبير من طبيعته، لكن انت مش بشخصيته، انت شخص مختلف. قال له ستعرف الرجل المحنط القابل. ومات ستريتس. الألمان ساعتها في هذا الوقت كانوا مسيطرين. في واحد هناك كان اسمه الرائد شوترهايم، كان مشغل عنده ناس بكل أنواع، كان مدلع أحلى دلع. شخص كان غريب جدا. واحدة من خدمه كانت بتحلق له شعر دقنه، اللي أصلا ما عندوش دقن كده كده، بس بينعم المنطقة. فجرحته فقالها العقل جرح بكل بساطة. فكان شخص غريب، وقطع لسانها في نفس اللحظة. شوترهايم ده كان شخص متكبر. والمفاجأة ان سبيدو واجون كان لسه عايش، وكان في المستشفى الألمانية، وكان تم احتجاز الراجل المحنط من ضمن الناس الألمانيين، وجابوا هذا الرجل اللي هو سبيدو واجون عشان يفهموا أكتر. شوترهايم راح لناس كانوا مسجونين عنده وسألهم مين منكم عاوز يضحي عشان العلم والتجربة اللي هنعملها. فكان رد واحد من الأطفال ان انا اللي هروح، انا هكافح، وانا اللي هكون الشجاع اللي فيهم، وانا اضحي بنفسي عشان كل اهل القرية اللي هم كانوا من عندي. قال له احسنت يا فتى، مش عشان هو هياخد كل اهل القرية ما عدا هو بيقيس الشجاعة. اقتلوهم جميعا ما عدا الفتى. حرفيا الولد ضحى بنفسه وظهر شجاعته مقابل هذا الشيء، كان شيء رهيب. المهم بعد كده قرر جوزيف ان هو يروح للألمانيين، وهي كان في واحد بيطارد جوزيف من البداية، واحد غريب وماسك سكينة ويطارد جوزيف في الصحراء وهو على دراجة نارية، حاجة قمة العجب. فبعد كده نروح للحلقة 12 في أثناء تواجد جوزيف في الصحراء وهو رايح للألمانيين في طبعا في المكسيك لمعلوماتك، عشان هم في المكسيك. يظهر شخص عجيب من ورا الرداء اللي رماه جوزيف. زي ما انت شايف شخص ظهر بطريقة عجيبة جدا حرفيا، وده يضرب جوزيف، وبعد كده يقف على الصبار. قال له انا يمكن الاقتراب من الخفاش بري بدون ان هو اصلا يعرف ان انا جنبه. قال له انت مين وهو عاوز مني ايه؟ انا مش بلحقك، الاوامر تنص على القبض عليك من الجيش. جوزيف جوستر قام قايل له اسمه، قال له ستريتس مش مات، الجيش. تمام. الحلقة ديت حلقة الرجل المحنط، حلقة رقم 3 من البارت الثاني. بعد قتال كبير جدا دار ما بينه وبين جوزيف ينتصر عليه ويكمل طريقه. بعد كده نروح للرجل المحنط، هم عاوزين يشوفوا قدرات الرجل المحنط. يبدأ ينزل دم من هذا الشخص او الشيء الغريب، ويبدأوا ان هم يطهروا المنطقة، يعملوا رشاشات مياه كتير، ويبدأ الرجل المحنط ان هو يمشي ويخرج بره المكان اللي هو كان محنط فيه، وينزل هذا الشخص الغريب اللي لونه ابيض
وشكله عجيب، شكله مش كائن من هذا العالم. جسمه بدأ يتحول من اللون الأحمر الدم لكائن حي عادي، ولابس لبس كأنه طرزان من عصر قديم من آلاف السنين. وبدأوا إن هما وسموه سانتانا. سانتانا هو أول رجل هنشوفه غريب في هذا الفيديو، وليه قصة جديدة وغريبة. قدرات هذا الشخص غريبة جدا وفعلا أغرب مما أنت متخيل. هو أي نعم باين عليه عبيط وبيقع مش عارف يقف، لكن كان عجيب جدا. قرروا إن هم يدخلوا له شخص من أقوى السجناء اللي موجودين عشان يقارنوا قوته بأقوى سجين عندهم. ودخل هذا الشخص، أول ما دخل تم امتصاصه من قبل هذا الشيء الغريب، بيمتص جسمه وبيكسر أعضائه وجسمه كله بيتشفط جوه هذا الشخص. مش بيحس بأي تأثير، بس هو بياكل هذا الشخص عن طريق امتصاص الجسم. ودخل كل الشخص جوه هذا الشخص اللي سميناه او اللي سماه شوترهايم سانتانا. سانتانا شخص غريب، لكن مهم جوزيف ان هو يدخل ينقذ يعني الشخص اللي جوه اللي هو سبيد واجون من شوترهايم. طبعا هو معرفش مين شوترهايم، بس يعرف مين سبيد واجون. عموما بعد فترة ان هو كان لقى ستات كتير بيحاولوا يخشوا، بس بيتم التحرش بيهم اثناء دخولهم للمكان. فقرر ان هو يتنكر على هيئة واحدة ست ويخش جوه عشان يعني يدخل لشوترهايم جوه ويدخل وطبعا تنكره كان واضح ان هو يعني استهبال، بس هو كان واضح جدا ان هو ولد، مفيش بنت بالحجم ده ولا الشكل ده. قالوا للحراس ان انت ولد ومتنكر بشكل بنت. يا عمي قال له كيف لا نكشف تنكرك، امر واضح. بعد كده يحصل حاجة غريبة، سانتانا يختفي من المكان وكلهم ما كانوش على طبيعتهم، كلهم مرعوبين وخايفين من القدرات اللي مش فاهمينها اللي هيواجهوها مع هذا الشخص سانتانا. فعليا سانتانا اختفى من مكان مغلق ومحكم الإغلاق حرفيا. تصوير الكاميرا بس هو اللي هيوضح هو راح فين. بعد كده شغلوا الكاميرا وشافوا سانتانا رايح فين. سانتانا يجري على الحيطة ويدخل من جوه فتحة للتهوية، صغر جسمه لشريحة زي شريحة كده ويخش جوه. زي ما انت شايف الحاجة الغريبة دي، جسمه وصل ل 4 سنتي في 20 سنتي، يعني 4 عرض وطول 20 سنتي. حاجة قمة الرعب. سانتانا بيقدر يتحكم في بني جسمه حرفيا. سانتانا برضه بيتعلم بسرعة، فغير ان هو بيقدر يتحكم في جسمه بالكامل، غير ان هو بيمتص الاشياء وبيمتص الاجسام، غير كده بيقدر يتعلم اللغات بمنتهى السرعة. وبعد كده يظهر سانتانا جوه انبوبة التهوية او المكان بتاع التكييف، ويدخل جوه يدخل جوه جسمه حرفيا. وبعد كده الشرطي دوت يحس بشعور غريب، يحس بان هو عمال يضحك، مش قادر يوصف مدى سعادة تنامل حالك اللي أراه هو. في نفس الوقت غريب، هو مش فاهم اللي بيحصل، لكن انه بداخل جسد الجندي الكلمة اللي قالها سبيد واجون للجنود. يبدأ ينفجر هذا الشخص ويطلع من جواه سانتانا، بس بشكل غريب، يكبر حجمه ويتخن جامد ويبقى مش عارف هو بيقول ايه، بس هو بيقول اشعر بشعور رائع. بقى مخلوق غريب جدا. وبعد كده يتضرب بالرصاص وما يحصلوش اي حاجة، يبدأ ان هو يقوم تاني ويقول الرشاشات ليست كفيلة بقتلي. حاجة غريبة، والأغرب إن هو ياخد كل الرصاص اللي ضرب ويضرب كل اللي ضربوه بالنار. كلهم كانوا مفكرين إن هو ذكائه زي القرد اللي هو بيقلد بس القرد، لكن فعليا كان بيعمل حاجة مجنونة أكتر. سبيدو قال له لا، ده أتقن لغتنا الآن، مش زي ما الناس مفكرة. دلوقتي بدأ يضرب رصاصات من صبع هذا الشخص اللي سيطر عليه وقتل أول جندي من الجنود. ويجي جوزيف متنكر على هيئة واحد من الضباط ويقول له تعالى نختبئ. فقال له لم أقبل مساعدة من الألمان. جوزيف يوصل هناك لشوترهايم وإن هو يحاول يبان اللي هو واحد منهم، يعني واحد من الجنود الألمان وكده. فطبعا عرف ساعتها إن يعني ده حفيد جوناثان. ده جوزيف من الوقفة وطريقة الكلام، أنت جوزيف وجوستر. مش مصدق ان جوزيف جاري لغايه عنده. بعد كده يبدا ان هو يضرب الرشاشات اللي ضربت عليه سانتانا، وبدأ ان هو يحميهم بالحاجز بتاع الشعر اللي عمله، حاجز طاقة الهامون الفعل قوي ويثبت مع الوقت قوة. المهم بعد كده بعد ما يخلص سانتانا كل اللي عمله وموت كل الموجودين ما عدا شوترهايم وجوزيف جوستر و سبيد واجون، يبدأ الآن المواجهة. حلقة رقم 13. جوزيف حاول يتعامل معاه كأنه قرد مش إنسان، يعني بدأ يلعب معاه، قال له لمسة
لقد حتى تحدثت للتو يا صحيح. مرحبا كيف حالك؟ بيحاول يتعامل معاك كطفل صغير او كقرد على كلام الناس دي كلها. بعد كده يظهر جانب سانتانا الغريب، فكك سلاح كامل بمجرد ما شاله. يظهر فعليا ان الموضوع اللي بياخد سنوات من التدريب خد معاه ثواني بس من نظرة واحدة. هذا شخص ذكاؤه لا يوصف. بس كانت نقطة ضعفه طبعا هي الضوء. بس هل تتوقع ان هذا الشخص يمتلك نقطة ضعف الفامباير او مصاص دماء؟ دي حاجة فريدة من نوعها. بدأ يتكلم بلغتهم عادي، ما كانش عارف يتكلم. يقول له اشعر بالانزعاج. يظهر عظم من جوه جسمه ويحاول ان هو يقضي على جوزيف. وبعد كده طبعا بيقول لك هنا طول الهيكل العظمي بتاع القفص الصدري 132 سنتيمتر، والضغط قوة ضغطه 825 كيلو جرام مربع، مش اي حاجة. ومع ذلك قدرة الهامون أوقفت هذه الطاقة والقدرة والقوة الرهيبة، قوة الضغط الأسطورية دي. مع ذلك خلى جوزيف ينطلق للسقف من القوة الرهيبة. بريق من يكون هذا الإنسان مش قادر يتخيل إيه اللي بيحصل. يقول لم أتمكن من امتصاص جسدي. طيب ليه طيب؟ وطبعا هنا حاول جوزيف هنا حاول جوزيف إن هو يضربه بطاقة الهامون، لكن مفيش أي فايدة. هذا الشخص أقوى من طاقة الهامون. بعد فترة يقرر جوزيف إن هو يدخل جوه جسم هذا الشخص، يحاول اللي هو يمتصه. واول ما يمتصه هيضربه دلوقتي بالموجات او بالهامون بشكل احسن بكتير. وكده ضرب موجة الهامون وقسمه بالنص. لكن هل تتوقع انه بعد ما اتقسم مات؟ اظن انها هخيب شويه من ظن. هيحاول ان هو يخرجه للشمس عشان هو سيحترق مجرد وضعه في الشمس. ديت الفكره اللي كانت في دماغ جوزيف ساعتها. بعد فتره طويله جدا يروح شوترهايم عشان يفتح الباب، منع سانتانا ان هو حد يفتح الباب. المهم بعد ما تعدي فترة طويلة يظهر حاجة بقمة العجب. الحاجة اللي بتقول إن شوترهايم قرر إن جوزيف يقطع رجله عشان بس يفتح الباب، وده اللي حصل حرفيا. فتح الباب، شاف النور، وبدأ إن هو بعد ما قطع رجله جوزيف يدخل جوه رجل شوترهايم. يدخل جواه عشان ينقذ نفسه من الشمس. مين يدخل جواه؟ سانتانا يدخل جوه رجل شوترهايم. كده شوترهايم يقول انا مت كده خلاص، انا هموت ومفيش امل للحياة. سانتانا بداخلي ياخد قنبلة من قنابل الاتحاد السوفيتي القديمة دي، وياخد القنبلة ويقول له ابعد، فانا هموت نفسي عشان يموت سانتانا ويتحرق. هنا تبان شجاعة شوترهايم. بس في نفس الوقت بعد ما فجر نفسه شوترهايم يظهر سانتانا مواجه للشمس مباشرة بدون ما يحصل له أي حاجة. دي كانت مفاجأة كبيرة جدا بالنسبة لجوزيف، مفاجأة أكبر مما أي حد متخيل. بعد تضحية واحد شخص بكل ما يملكه بحياته عشان يموته، قرر ان هو يعمل انعكاس للشمس عن طريق البير اللي كان موجود. نط جوزيف في البير وانتقل هو وسانتانا لاسفل البير، وكان في انعكاس للشمس، وبدأ ان هو يتحلل فعليا من انعكاس. كان انعكاسها اقوى من الشمس نفسها. ساعتها انعكاس الشمس بيولد، فاهم يعني، بيكون بيحرق اكتر. فبدأ ان هو يتحرق سانتانا، وبدأ ان هو يتبخر، وبعد كده تحجر ومنعه من الهبوط في المية جوزيف جوستر. وبعد كده اقدر اقول لك ان جوزيف قدر ان هو يتغلب على سانتانا. وبهنا تنتهي هذه الحلقة، وبكده هرجع لك يوم تاني بالكاميرا التانية، لان الموضوع لازم يخلص بهذا الشكل، مش كله هيكون ورا بعض، لسه في حلقات كتير جدا. فاستناني بعد الفاصل، هاجي لك يوم اخر. اهلا صديقي العزيز. جماعة لازم اعترف لكم بشيء، ده اليوم التاني من التصوير. اوكي يلا بينا نكمل. بس قبل ما نكمل يا ريت تفتكر انك تعمل اشتراك ولايك تقديرا للمجهود. على فكرة مش اليوم التاني، ده اليوم التالت بالفعل. اليوم التاني كنت تعبان، على فكرة ما زلت تعبان، عندي برد شديد جدا امبارح، ما عرفتش اعمل اي شيء حرفيا. فعلى فكرة طول الفيديو اللي فات قصقصت كتير جدا، لان حرفيا كل فيديو كان يعني الجزء الاول من هذا الفيديو، فاهم، اللي هو الاول يعني، كله كان كح وعطس وحاجة يعني صعبة. الأول بالشفاء العاجل. عموما عشان ما اطولش عليك، يلا بينا نبدأ في الحلقة اللي جاية. نروح للحلقة 14.
أول حلقة مش فاكر رقم كام بصراحة، بس هي حلقة 14. روما بعد ما خلاص تم هزيمة سانتانا من قبل جوزيف جوستر، في روما بيقدموا الاسباجيتي بحبر الحبار. الموضوع ده غريب بالنسبة لجوزيف لأنه هو بريطاني مش إيطالي. نبدأ هنا نشوف واحد من الأشخاص اللي فعلا هتنبهر بوجوده وهتنبهر بشخصيته الغريبة. عجبه طبعا طعم الحبار جوزيف وكمل والدنيا حلوة، لكن في شخص ظهر في الخلفية اللي هو قدامك دلوقتي. الشخص ده من أهم الأشخاص اللي هتتفاجئ بمعرفته وتتفاجئ ده مين بالظبط لما تعرف اسمه. يتفاجئ جوزيف ياخد شوية من المكرونة يخليها تجمد بواسطة الهامون، ويخلي الهامون جواها ويطلقها نحو هذا الشخص. الشخص ده بكل بساطة يقدر يتفادى الضربة ديت بالشوكة التانية ويردها له تاني، وكان فيها هامون وكان مستخدم هامون آخر. بعد كده نروح لسانتانا اللي كان بيتعمل عليه تجارب وحاطينه تحت الأشعة مع فوق البنفسجية عشان هو ما يفلتش منهم أبدا. فحاجة غريبة كانت بتحصل، جابوا له تعبان حطوه عنده، بدأ يمتص التعبان ويتحجر زي ما تحجر هو كمان، وأي حاجة هتيجي جنبه هتحاول هي تساعده إجباري. فكانت دي التجربة من التجارب اللي فعلا أثبتوا فيها العلماء اللي تبع سبيدو واجون ومؤسسة سبيدو واجون إن ده هو شخص خالد ومخلد، ما فيش طريقة توقفه إلا الأشعة ما فوق البنفسجية. المهم نروح لحاجة أغرب من الخيال. الحاجة الأغرب من الخيال التلاتة اللي باينين قدامك، وآخر واحد تحت خالص هو كان سانتانا. معنى كان في 3 أشخاص أقوى من سانتانا ويمكن هم أعلى منه مكانة، عشان كده مرسومينهم هو فوق وهو تحت. الموضوع يكون غريب وأغرب مما أنت متخيل. وطبعا هنا الحاجة الغريبة اللي أقولك عليها إن جوزيف كان المفروض يعرف هذا الشخص من البداية لأنه تابع لسبيدو واجون، وموضوع غريب جاي في الطريق. الشخص اللي قدامك اللي شعره أصفر هو حفيد ويل زيبلي، فبيقول قبل 50 عاما لم يكتب لجدي سوى المأساة. يعني جدي ما ماتش إلا أوحش حاجة، والدي قضى ظهره باحثا عن أسرار القناع الحجري. كبرياء عائلة زيبلي لا يقهر. ويقول جوزيف يعني بيقول على جوزيف إن هو لسه ما يعرفش أي حاجة عن جده إلا حرفيا من 3 شهور فاتوا، فما عندوش خبرة عن أي حاجة حصلت قبل كده. يعني بكل بساطة هذا الشخص بيتكلم على إنه عارف معلومات كاملة حوالين مش جوزيف، جوناثان جوستر وويل زيبلي اللي هو جده وأبوه كل حاجة. وكمان بيقول أنا مش مصدق إن هو تغلب على الرجل الحجري هم بيقولوا على الرجل الحجري. يقول لك موجات هذا الفتى ضعيفة، لكن في حاجة مختلفة. احنا عرفنا اسم هذا الشخص. اسمه سيزر وبيتنطق بالياباني شيزر هم بيقولها شيزر، لكن هي فعلا سي اتش مش عارف، هو في سي اتش عندهم تقريبا يقولوا عليها فشي سيجر. اتضح لنا قوة جديدة من قوة سيزر ان هو بيعمل فقاعات عن طريق الجوانتات اللي لابسها، ودي يقدر يعمل فقاعات فيها الهامون ويقدر يضرب بيها زي ما هو عاوز بسرعة وقوة رهيبة. قدرة تحكمه على الهامون مش طبيعية أكتر بكتير من جوزيف جوست، لدرجة إنه حبسه في بالونة وقال له اتصرف فرج نفسك بقى. وعموما كان هنا هيجي يبوس البنت تاني زي ما هو بيعمل سيزر، طلعت حمامة فيها هامون وضربت سيزر في بقه. كانت حاجة عجيبة، كل حاجة بتحصل غريبة حرفيا. كان واضح إن هم من البداية مش متحبين جدا، لكن في حاجات واجبة على الإنسان لازم الواحد يعملها عشان يقدر يوصل اللي هو عاوزه. بس هنا تيجي حاجة غريبة. الحاجة الغريبة بتقول إن بكل بساطة الموضوع كان غريب جدا. في 3 تانيين موجودين محنطين بنفس الطريقة اللي كان محنط بيها سانتانا، بس دول بقى عليهم كبار وناس أقوى بكتير من سانتانا. قرروا إن سيزر وسبيدو واجون وجوزيف يروحوا هناك عند الناس المحنطين دول. بمعنى كلام سبيدو واجون إن هو في 3 محنطين اكتشفوهم غير، يعني جاله بلاغ بكده 3 محنطين تانيين اكتشفوهم غير سانتانا، واضح عليهم أقوى بكتير وإنهم ناس عظماء. ففريق البحث بيبحث، فراح ناحية حفرة ظلماء، حفرة فيها ظلام حالك جوه
أرض أو الحتة دي كده من دماغ واحد منهم. قربوا منها التلاتة وهوب مرة واحدة يطلع حاجة كبيرة جدا زي الماسورة كده، أو نقول عليها قرن. القرن أقرب لوصف الموضوع ده. المهم ينهض أول واحد فيهم ويقدر إن هو يموت واحد أول ظهور ليه، ويقدر يموت تلاتة ويلغي الأضواء اللي كانت موجودة بدم الناس اللي موتهم، ويظهر إن فعلا ده كان كائن قوي جدا إلى درجة لا يستطيع أحد تخيل. بس في نفس الوقت بص أنا هقول لك على حاجة، أنت لازم تسمع معايا المزيكا والدخلة بتاعت هذا الشخص، لأنها حكاية حرفيا فحرفيا خرافية ودخلة أسطورية لكائن أسطوري. والكائن الأسطوري ده اسمه وامو. وامو ده يا جماعة هيعمل حاجة ما عمرك كده ما تتخيلها في خيالك أصلا ولا في أحلامك ولا في أي شيء حرفيا، من كتر ما هي غريبة. أول ما طلع أول حاجة قالها: لا يمكن لأشعة الإنسان أن تؤثر بوامو. اسمه وامو مش وام بس يا جماعة. هيمشي خلال الناس زي ما انت شايف كده قدامك، وبعد ما يمشي خلالهم كل اجسامهم هتكون معلقه ببعض زي لعبه القرى ديت، ايديهم متداخله في بعض، ويبدا اللي هو يمتص دمهم من خلال واحد بس. كلهم دلوقتي متعلقين ببعضهم، هيمص دمهم كلهم بلا استثناء بصابع واحد. تخيل ده مش اقوى واحد فيهم، بس ده الخادم الاول اللي قبل سانتانا بكتير، واقوى من سانتانا بكتير طبعا. بس بعد كده بيقول: افيقا يا سيدي. مين هم سيدان؟ هعرفك عليهم دلوقتي، بس في حاجه قويه جدا في دخلتهم. تعرف ايه اجمد حاجه في قويه في دخلتهم؟ ان لما وصل سيزر وسبيدو والسواق والخادم بتاعهم و جوزيف، الوضع كان خطر، لان هم كانوا لسه صاحيين دلوقتي من الله اعلم التحنيط اللي هم كانوا فيه، او الله اعلم. المهم يوصلوا لقوا الناس مقتولين وكمان جلود بس من غير اي شيء تاني. يجري مفزوع السواق، بس يظهر في وشه واحد منهم يخبط في واحد وهو بيجري. الخبطة اللي خبطها في الشخص ده مش هقول لك انها لازم تشوف قطعت نصه بالكامل. نص الانسان نصه كده من هنا راح فيها. قدرة مجنونة زي دي مفيش حد يقدر عليها. واقف على رجل واحدة وعنده ايد واحدة وجنبه التاني تم نسفه حرفيا. فحرفيا مارك السواق اللي كان لسه رايح يقابل حبيبته بعد ما تنتهي الموضوع ده كله، وبعد كده يظهر حاجة غريبة. يروح وامو موطي للسيدين بتوعه ويقول واحد منهم بيسأله: الظلام حالك في الخارج يا وامو؟ قال له: نعم سيدي كارز. يبقى كده عرفنا أول واحد اسمه كارز، وتاني واحد هقول لك على اسمه بعدين. عموما هم دلوقتي طالعين يبحثوا عن حجر ايجل احمر. ايجل احمر واحد بس موجود في العالم. لو حطوه في قناع الحجر اللي ماسكه هذا الشخص اللي هو اسمه ACDC، فهيملك صاحب القناع كل قدرات العالم. يعني بإمكانه تقليد كل قوة موجودة في العالم، وبالعكس هتكون أقوى بكتير مما أي حد متخيل. نفترض دلوقتي جوكو قدام الشخص اللي هيستخدم القناع ده بالحجر بتاع الميجا ده ولا إيجا. تمام، حجر الإيجا لو حط حجر الإيجا في القناع واستخدمه هيكون أقوى من جوكو مثلا بمليار مرة. ده أقل شيء ممكن أقوله لك. فبكل بساطة محدش يقدر عليه. أنا بقول لك محدش يقدر عليه أبدا. المهم فهم دلوقتي مهمتهم إن هم يدوروا على حجر الإيجا. الإيجا لو لقوه حد لبس القناع هيقدر إن هو يبقى أسطوري بشكل مفزع. حجر الإيجا اللي قدامك على الشاشة هو حجر أحمر صافي خالص، وفي علامة زائد في النص أو علامة صليب في النص، وبس كده لا يوجد به أي شيء آخر. وهو أفضل حجر لعكس الأشعة الشمس أو أي أشعة. هو رهيب جدا جدا يعني حجر أسطوري. المهم نروح للحلقة اللي بعديها وهي حلقة 15. سيزر بيقول لهم: أيها الأوغاد هلموا علي. قبل ما يعدي سيزر هناك يحصل حاجة عجيبة بعد ما يضرب الفقاعات بتاعته. حلقة رقم 15 مؤهلات البطل. وأقدر أقول لك هنا إن وامو عرف إن هو كده مستخدمين الهامون، فقال حاجة غريبة. وامو عارف ما هي الموجات، وكمان اسيديس وكمان كارز. يعني اسيديس وكارز وامو عارفين الموجات والهالة المحيطة بهم. هي الحالة أو حالة مين؟ هي الهالة اللي بيكونها وامو عن طريق الهواء وتحكم في الهواء.
الموضوع ده جامد جدا لدرجة ان الهواء شديد لدرجة انه جرح سيزر في كل حتة في وشه، ولو ما كانش غمض عينه كان خسرها، بس فعليا هو يعتبر خسرها من كتر ما الهواء بس شدته كانت عاملة ازاي. كارز قال هنا شيء مهم جدا لازم تشوف. قال مستخدمي الموجات. ملاحظة: كارز يقصد قبيلة مستخدمي الموجات، لكن الموجات لم تعد حكرا على تلك القبيلة في هذا الزمن. فما المستفاد من هذه القصة؟ نستفاد ان الناس بتوع الهمون كانوا اقدم مما احنا متخيلين، أأمن اقدم من جوناثان حتى في ايامه. بكل بساطة تجاهلوهم ومشيوا، بس ومو حب يعترض طريقه جوزيف، وبعد كده قرر ان هو يعمل حاجة مجنونة. ركزوا يا جماعة معايا في اللقطة اللي قدامكم على الشاشة. اللقطة بتوضح حاجة وقدرة جديدة استغلها واستغل وجودها جوزيف، لكن كانت مش واحدة، كانت اتنين، ومن سرعة الحاجات ديت كانت قوية جدا، وتفاديها كان عادي. لكن هنا فاجئنا جوزيف بحاجة غريبة. جوزيف يبدأ انه يعمل حاجة من اغرب ما انت متخيل. اختفت الكرات اللي كانت في ايد جوزيف، لكن هي كانت مربوطة ورا ظهره بمطاط عشان تخرج وتضرب بكل السرعة بتاعتها لكن وامو جسمه بيتحرك بشكل غريب، ومرة واحدة يعني بكل بساطة كده، الأمر بمنتهى البساطة يتفادى كل السرعة دي، وعادي رجع جسمه عادي طبيعي ولا كأن حاجة حصلت. قال له: سأمهلك دقيقة واحدة يمكنك فيها قتالي أنا وامو، من كتر الكبرياء بتاعه. بس في نفس الوقت هو أصلا قطع شريان في إيد جوزيف. قدامه دقيقة ويموت. يومو قال حاجة غريبة سبق وأن قلتها لمستخدمي موجات وسعيدها: ساعة رملية لا تقارن بساعة من دماء. هو حرفيا بيتريق على مكان الساعة، فاهم؟ المكان هنا بيكون هنا. وكانت المفاجأة إن كان جوزيف محضر مفاجأة لوامو، والمفاجأة كانت كالتالي: اللي كانت بتدور ساعتها لما رماها فضلت تدور ورجعت على وامو، وفعلا ضربت وامو في الدماغ وأثرت عليه بشكل جامد. واحتفل جوزيف بكلمة كلاكار بيوميران دي الكرات المرتدة، وبدأ ان هو يلطش فيه شوية. لكن الحاجة الغريبة ان في حاجة اغرب مما انت متخيل هتحصل. وامو قرر ان هو يعمل حاجة قوية لدرجة ان جوزيف رجع وخاف وقال له: شعور سيء قد راودني. رد عليه وامو: تراجعك هذا هو من انقذ حياتك. بكل بساطة كان هيموت في لحظة واحدة. وفعلا الامر زاد سوء، لانه بيقدر يحرك كل اعضاء جسمه زي مروحة طيارة حرفيا، يمكن اسوأ او اسرع. فحرك ايده الاتنين بسرعة، بنفس السرعة، عملت هوا جديد اكنه اعصار جوه المبنى، اعصارين جوه المبنى، والعمود اللي قدامهم اللي كان ما بينهم تبخر، وهدوم جوزيف بدأت تتقطع ووصل لجسمه. ده كله بضربة واحدة بس من عمر. الموضوع كان اسمه العاصفة المقدسة. هنا اللقطة الكوميدية اللي معمول عليها ميمز كتير، وممكن ظنه مات فقال مات، فجاي يمشي تحرك جوزيف، وبعد كده يبص عليه يلاقيه مدلوع على الأرض زي ما هو، يمشي وامه ويلف تاني يقول انها مخيلتي، وبعد كده يلف تاني ويمشي جوزيف قدام. وبعد كده راح لعربية اللي هي بتاعت عربية القطر زمان دي، وامه اكتشف ان هو لسه ما زال حي، نط له هناك وراح له لغاية العربية. بس الحاجة الغريبة قال له: هل ظننت انك ستهرب ايها الغبي؟ المهم، وبعد كده يجي حاجة غريبة. يقرر جوزيف ان هو يعرض على وامو حاجة غريبة جدا. قال له: امهلني شهرا وبعدها ساخده قويا كفاية للإطاحة بك. فكان ده تحدي ما بينه وبين وامو، بس هل تتوقع هو موافق؟ قال له وامو وهو بيحاول يقنعه، يعني جوزيف قال له: اني انا واحد لسه مبتدئ في الهامون، قدامي شهر، بس شهر وهزمك عادي، يعني اديني الشهر ده واكيد يعني انت قدها. تحصل حاجة غريبة جدا. السيسي هياخد قنبلة يبلعها اللي كانت بتاعت جوزيف وتنفجر في بطنه ولا كأن حاجة حصلت. وعموما وافق وقال له: لقد قبلت التحدي، وكمان قدامك شهر عشان تقتل. هنا قرر ومو ان هو يعمل حاجة غريبة، ياخد الخاتم اللي كان محطوط في مناخيره
وقرر ان هو يحط الخاتم ده في قلب جوزيف. تخيل، على قلب، على شرايين القلب كده، قدامه 33 يوم وهيدوب، ولو داب خلاص يعني السم هينتشر في كل جسمه ناحية قلبه، وشكرا كده 33 يوم وهينتهي موضوع جوزيف للأبد. لكن الحاجة الغريبة، قرر سيد وامو ان هو كمان يحط خاتم تاني فيه سم في هنا في الحلق، فبقى عنده قلبه وحلقه فيهم خاتمين، وقدامهم وترياقهم موجود في الخاتمين التانيين اللي معاهم، اللي في بق وامو واللي في مناخير. رجع يندم مين؟ جوزيف، لأن هو ماذا فعلت؟ كنت أمزح بشأن مهلة شهر، اداله 33 يوم. المهم بعد ده كله يوصلوا في المكان اللي هم كانوا عاوزين يروحوا يقابلوا الأستاذ اللي هيعلمهم أو المدرب اللي هيعلمهم، وظهر على مركب، او نقول ظهرت على مركب بشكل غريب، لابسه لبس احمر، لابسه وشاح غريب، ولابسه قناع غريب، وتبص لهم بصه غريبه. اول لما قامت شاورت على جوزيف ورمت حاجه واللي هي بتاعت المركب بتاع التجديف، وقفت على الميه في نص المحيط. الحاجة الغريبة انه بعد ما وقف على المحيط ضرب جوزيف ضربة قوية بهذا الشيء، لدرجة ان هو وقف على المية. جوزيف وقف على المية بطاقة الهامون هو كمان. قالت له على الأقل يمكنك الوقوف على الماء باستخدام موجاتك، وتظهر واحدة مزة يعني تدعى ليزا. لكن الموضوع يبدأ هنا غريب فعلا. الشهر القادم كله هيكون تحت تدريب الشخص ده أو ليزا. وبعد كده أول حاجة قناع التنفس اللي ادته لجوزيف ده، قناع هيرتديه لمدة شهر في أثناء التدريب عشان يتعلم الانتظام في الأنفاس. المهم نروح لأول تدريب اتدربه جوزيف، والتدريب ده كان من أصعب التدريبات اللي ممكن تمر عليه. وقعتهم في مكان كله زيت، والعمود اللي فيه كبير جدا. الوسيلة الوحيدة انك تسلق هذا الموضوع بتركيز طاقة الهامون. فتعال نشوف كده المكان عامل ازاي. هو ده المكان من بره، ده طول المكان وارتفاعه من بره. تخيل معايا الطول الشاهق اللي ايه هيطلعوه، وتخيل ده كله في زيت، حتى ما لا زيت. فبدأ يتسلق سيزر، قدامهم حاجات كتير جدا وممكن ياخدوا يوم او يومين في التسلق. المهم يتسلق سيزر باستخدام موجاته، وبعد كده يتسلق جوزيف وبعد كده اتسلق جوزيف باسلوب يعني زي ما بتقول كده، عمل من القميص اللي كان لابسه حبل، وطلع بيتسلق بخلال هذا الحبل. لقى سكينه محذوفه عليه من فوق ونزلت قطعت له الحبل. ايه السكينه دي؟ بتاعت مين؟ بتاعت ليزا. استعمال غير الموجات يندس من مش عارف ايه. عموما عمود الجحيم ده يرفض الطرق الاخرى. اوكي المهم، فبكل بساطه المفروض يتسلق العمود ده باستخدام الموجات، ويركز موجاته في اصابعه وفي رجليه. بدأ يتسلق جوزيف هو وسيزر، وخدوا وقت كبير جدا. وأول لما جوزيف لقى حاجة يمسك فيها، أول لما حط إيده في مشكلة كبيرة حصلت. والمشكلة دي هتشوفها دلوقتي معايا. المشكلة دي كان إن نافورة اتفتحت، نافورة عملاقة جدا مليئة بالزيت تنزل عليهم بسرعة مهولة. الماسورة اللي اتفتحت دي كانت أشبه بمية، لكن ده كله زيت وكمان بسرعة مجنونة. وانتوا عارفين يا جماعة سرعة الضخ بتولد قوة ضرر أقوى بكتير مما أنت متخيل. فأي حد هيمر من خلال هذا الموضوع هيتقطع جسمه أشلاء، لدرجة إن سيزر جرب الموضوع وحط قلم في الحتة دي، يتقطع القلم بدقة غير متناهية. فكده عرف إن هو في قدام موضوع صعب جدا، أو هم قدام موضوع صعب. المهم يتخطوا هذا الموضوع. كل الطاقة بتاعت الهامون تمتد في رجل وايد سيزر، ويدخل جوه الضخ الهائل ده، وهو مثبت بالعمود عن طريق رجليه بس، وواقف ويتسلق وبيكمل جوه الموضوع ده كله. وفعلا ده اللي بيعمله سيزر بيطلع بره هذه النقطة بالاسلوب ده. بصراحة عشان بارع في استخدامه، هو كان عارف ان هو ممكن يعملها، لكن المشكلة مش فيه، المشكلة الحقيقية في جوجو. فسيزر وصل للمعلمة فوق، وجوجو بيقول حياة او موت، انا هروح ما فيهاش. وجوجو عمل حركة مجنونة استغل بيها الضخ ده، وراح ناحية
الحيطة. ذكاء مش هيدخل زي ما دخل سيزر، هو مش متمكن كفاية، ففعلا ده اللي عمله، راح الناحية التانية من المكان وطلع على الحيط. لو نزل هيموت، لكن وصل في الدقيقة، وصل في 61 ساعة، متخيل معايا 61 ساعة عشان يوصل لقمة العمود. هنا الاختبار بتاع تحكمه في الهامون. الاختبار ده كان بمنتهى البساطة ان هو ازاي يخلي الكوباية ما يقعش منها المية حتى لو اتقلبت. فدلوقتي حان وقت التجربة. جوجو كان قوي كفاية لدرجة انه تعلم التحكم في الموجة خلال 3 ايام فقط، اقل من 3 ايام، حتى 3 ايام 72 ساعة، هو خد 61 ساعة، وبدأ يتحمس للتدريب اللي بعد كده. وبعد كده هيجي شخصين اغرب مما انت متخيل. شخصين، اول شخص ياخد الميه اللي مع جوزيف بكوبايه، يحطها كده على ايده ويشيل الكوبايه وتفضل الميه متعلقه في صوابعه وثابته ما بتنزلش. فدول مساعدين ليزا. عدت الايام وفاضل ال5 ايام على ذوبان الخاتم. نروح للحلقة 17، وهنا كارز كان بيجرب انعكاس واحد من الأحجار اللي شبه إيجا أو حجر إيجا الأحمر، لكن الغريب إنه هو شبهه لكن مش بنفس قوة الانعكاس. الفكرة بكل بساطة من الحجر إيجا الأحمر هو إنه بيعكس الأشعة أقوى، يعني بيكون أقوى من أشعة الشمس أو من الشمس ذات نفسها. مش إيجا بس، هو اسمه السوبر إيجا. تمام، سنتفوق على الشمس وسنصبح القوة الأخيرة في التطور، الكائن الكامل. وهنا أقدر أقول لك إن الكائن الكامل موجود معانا في هذا الفيديو. من صنع الأقنعة وكان أوسعهم فكرا وذكاء كارز هو من صنع الأقنعة، وهو اللي صنع ديو. والحجر الأحمر كان مع ليزا أصلا، السوبر إيجا أو السوبر إيجا. الحلقة 17، الخطة حلقة 17. شوف هنا حاجة غريبة، ان جوزيف كان بيتمشى عادي، بس لقى ان المعلم بتاعه لوجنز مات قدام AC/DC. معلمه مات. فبكل بساطة كان هنا متوجب على جوزيف ان هو يقتل AC/DC. بس مين اقوى، هو ولا جوزيف؟ وبدأ القتال ما بينهم الاتنين، وفعلا يخترق ايد اسيس بصابع واحد بس. جوناثان إيه؟ جوزيف يقدر ان هو بصابع واحد بس يخترق ايد اسيس. لكن الموضوع كان غريب. قال له فاجأني تطورك بعد الشيء او بعض الشيء. بعد كده يبدأ انه يقفز جوزيف. وكان يا اخي جوزيف ذكي وسريع وماهر جدا، يقدر ان هو يلف حبل حوالين ايد اساسي، ويقدر ان هو يضربه بالهامون ويقطع الدراع. شفنا المنظر ده فين قبل كده؟ في البارت الاول لما اتقطع دراع ديو، ونفس اللي كان ظاهر حرفيا. وتتحل الايد اساسي، معنى كده ان هي مش هترجع تاني ابدا. الزيزي كان بيعيط وكان مش مصدق ان في بشري قطع دراعه، لكن هو ما كانش بيشعر بالألم، وكان بيشعر بالإهانة. لكن الزيزي قام بعديها، بعد ما العياط ده كله حصل، قام وخد وضعية مختلفة. قال له انا كنت بستهين بيك، وقال له اشعر بتحسن الآن. وبكل بساطة راح سيديسي قطع دراع المدرب وحطها مكان ايده وبس. وشوية وقت وهتندمج مع ايده، هتكون ايده هو اللي بيتحكم فيها، ولا كأن حاجة حصلت. حرفيا سيديسي ما كانش الخصم اللي توقعه ابدا جوزيف. لكن الغريب ان دم المدرب بدأ يغلي، وكل جسمه بدأ يغلي. بعد كده بدأ ان هو يسيح ويحترق من الداخل. وهو عنده مهارة التلاعب بالحرارة، بيقدر يتلاعب بحرارة الدم، فبيقدر يتلاعب بحرارة الدم البشري أو الدم عموما. السيسي قطع الحتة زي كده من ايده عشان يعدي الحبل اللي هو بتاع الكرات بتاع جوزيف. وعدى بكل بساطة، وبدأ ان هو يطلع من جوه ضوافره الأوعية بتاعته. الأوعية طلعت بدم حارق على جوزيف. وفي نفس الوقت كانوا لسه بيدربوا سيزر والمدرب التاني. وبعد كده نلاحظ حاجة غريبة. جوزيف سخن الدم واللي هو كان في جسمه ورماه على القناع بتاع جوزيف، والقناع ولع وطلع من بق جوزيف. الدم كان بيغلي لدرجة ان هو سيح القناع من على وش. وكمان السيسي بين مخططه ثانية واحدة. وكمان
اس يبين مخططه بالكامل لجوزيف. المخطط اللي جوزيف عامله كامل موضحه ليه، وقال له انا قلبته عليك بالفعل. كانت حاجة غريبة لان فعلا هنا كانت النقطة الاغرب مما انت متخيل. انا غير الكاميرا تاني عشان الكاميرا دي هتفصل. فاعمل لايك واشتراك لو انت وصلت هنا، لو انت مستمتع قول لي في التعليقات. ويا جماعة شاركوا التعليقات، يعني عاوز مليون تعليق كده في الفيديو، يعني اكتر عدد تعليقات ممكن، بس ما تكرروش بعشوائية. اوكي فاصل وهرجع لكم على طول. الحاجة الغريبة اللي بعد كده ان كان تحت سيطرة ومكر هذا الموضوع كله ان هو كان المسيطر من البداية. اس دي سي كمان بيقرا العقول، لدرجة انه قال له جملتك التالية سأمحي تعابيرك المتباهية. واتعملت فيه الحركة اللي كانت بتتعمل. الحاجة الغريبة ان كان المسيطر الرئيسي هو اس دي سي. طلع الحاجات دي كلها، الاوعية الدموية بتاعته، وقرر ان هو يقتل جوزيه بان هو ينزل عليه الدم المغلي عشان ياخد كل جسمه معاه. لكن جوزيف بدأ يضحك وكأنه عارف هيعمل ايه. الخيط بتاع جوزيف كان ملفوف حوالين كل حاجة عملها اس لكن لف الخيط كله بالأوعية الدموية على اس وكل طاقته ضرب بيها هامون، وبكده مات اس طاقة الهامون متفجر من الداخل والخارج، وياخد الحاجة الأساسية اللي بندور عليها. أهلا صديقك العزيز أو صديقي العزيز. النهاردة بعد ما عدى فترة طويلة جدا من الزمن جاي أقول لك إن الفيديو ده قرب ينتهي، فبذكرك بإن تعمل لايك واشتراك للقناة، عشان يا جماعة والله لازم الاشتراكات قليلة جدا جدا جدا. الفيديو اللي فات اللي مجهود عالي جدا، أنا عم ربع المجهود الحالي حاليا في هذا الفيديو، لأن فعلا المجهود ده مقسم عن المجهود بتاع الفيديو اللي فات، اللي فيها كله ورا بعض، مونتاج ورا تصوير، كله ورا بعض. فبس يعني انا مستغرب ان المشاهدات كانت 450 تقريبا، والاشتراكات كانت 3 من 450 انسان شاف الفيديو، 3 بس اشتركوا. يعني تخيل ان في 400 شخص او 450 شخص شافوا الفيديو ومحدش اشترك. فمعلش يا جماعه الخير، يعني مش هتاخد منك حاجه، فاهم؟ يعني الموضوع بسيط، الاشتراك ده بسيط، فاهم؟ يعني كل اشتراك اوكي عشان ما نطولش عليك كتير، يلا بينا نبدا على طول في موضوع الفيديو بتاع النهارده ونكمل الحلقه 18. بعد ما جوزيف قتل اس اللي حصل هنا كان حاجه غريبه، ان هو كان بيحسب ان هو خلاص مات اس وكنا خلاص بنحسب كلنا ان خلاص تمام مات اس مات خلاص مستحيل يرجع. يجي لنا بقى حاجه بالصوره اللي قدامك دي. في حاجه متعلقه على ظهر جوزيف، الحاجه ديت هي مخ اس اللي لسه مكمل معانا وعايش. يروح جوزيف للمكان اللي فيه ليزا عشان يقول لها انا هزمت وعملت وسويت. بس في حاجة غريبة جدا هتحصل، اللي كان على ظهر جوزيف اختفى تماما، والأغرب من كده انه مبقاش موجود في هذه اللحظة، ونكتشف ان هو نط من على جوزيف، الله اعلم راح فين، بس الأثر مكانه كان مرعب. نبدأ هنا في باقي 6 أيام على ذبوبان الخاتم، والشخصية اللي قدامنا دي تركزوا فيها كويس جدا عشان هي تحت بتسلم حاجة، تمام؟ وفي نفس الوقت في حاجة أغرب من الخيال هتحصل. قرر جوزيف ان هو يلقي النظر على ليزا وهي بتستحمى. صراحة موقف كله عارف، كل الناس اللي شافت جوجو عارفين الموقف ده. لكن الاغرب من كده انه كان لسه شايف سيزوكيو تحت. سيزوكيو الخادمة اللي هي كانت عجبت بجوزيف من شوية كانت تحت، وفي نفس الوقت لقاها فوق في الدور اللي هو فيه جنب ليزا. قال كيف وصلت الى الداخل بهذه السرعة؟ لكن انا كنت جنب الباب، وصلت ازاي؟ بعد كده يظهر ان سوزوكيو عبارة عن هي ايسي ديسي تحكم فيها، ومن خلال العقل بتاعه هو بيتكلم، وخد الايجا الاحمر او ذهب الحجر الاحمر ايجا. وبعد كده يظهر تحكمه الغريب بسوزوكيو بتبدأ تتكلم، بس هو اللي بيتكلم بالفعل، يقول انا لما يتبقى مني الا جزء مني اللي هو دماغي، وما زلت املك خدعة اخيرة. الحجر الاحمر ايجا راح روما، وطبعا بدأ ان هو يتحكم بسوزوكيو بطريقة ان هو يخليهم يقتنعوا ان هي فعلا سوزوكيو مش هو، ففعليا هو لكن الفكرة كلها ان جوزيف ضرب سوزوكيو بالهامون،
ما قدرش يضربها عشان هي سيزوكيو. وحجر ايجا الاحمر وصل لمكان غريب، وصل لفينيسيا في روما، اعتقد روما. اول ما وصل فينيسيا وبدأ سيزوكيو ان هو يحاول يشوهها ويقتلها. الاثنين فعلا ضربوا سيزوكيو وطلع فعليا المخ ACDC من جسم سيزوكيو. لكن المفاجأة انه راح على جوزيف ووقف عليه. سيزر قال له جوجو، قال له دونت وري بالانجليزي، اما لا بأس، سيتبخر من أشعة الشمس إنه فعلا غير مضاد لأجل. وبعد فترة، بعد ما تعافى سوسوكيو، قرروا إن هم كلهم يروحوا عشان يلاقوا الحجر. حجر إيجا الأحمر ده يا جماعة قوي جدا، وكنت شرحت لكم من شوية قد إيه هو قوي. المهم سوسوكيو تبدأ إن هي فعلا تعافت وبتسلم على جوجو أو جوزيف، بس في نفس اللحظة يرجع جوزيف ويقول لها وداعا سوزوكيو، سأعود لفينيسيا يوما ما. في سويسرا كان موجود كارز كان موجود في سويسرا، وكان ماشي في الشارع طبيعي، بس كان في حاجة غريبة، في ناس سكرانين معاهم عربية وداخلين على كلب عشان يموتوه بالصدفة. كارز يطلع سلاح من ايده ويعدي السلاح ده وما يمسش اي حد، بس يأذي الناس اللي موجودين جوه العربية، يقطع ايده الاتنين بتوع السواق وتتقلب العربية والكلب يخليه عايش. الموضوع ده كان بكل بساطة لأن كارز بيحب الكائنات الحية جدا. المهم يوصلوا هناك لمكان في سكة حديدية، لكن في شخص غريب بيكلمهم، بيفكرنا بأسلوب واحد عارفين، وبيقول لجوزيف يا جوست وجوزيف كان ناسي ان هو عارف واحد فعلا نازي، والطلب بتاع اللي هو بعته سيزوكيو اللي هو كان مسيطر عليها اسيديسي كان في القطر ده حجر ايجا الاحمر. وطبعا كانوا الالمانيين ساعتها محتلين العالم، فهم كانوا زي ما نقول كده الرؤساء على القادة حتى. فالالمان يسيطرون على اوروبا. يوصل كارز لمكان العربية بتاعت الشخص ده احب اعرفك اللي هو كان قدامنا دلوقتي الالماني شوترهايم بعد القنبله اللي انفجرت فيه كان لسه عايش، والضباط اللي كانوا معاه لحقوه في اخر لحظه. تحول الموضوع لاكشن جدا من هذه اللحظه. كارز قدام البيت اللي فيه جوزيف جوستر، شوترهايم وسيزر، كل الناس دي موجوده في البيت ده. ولما وقف قدام البيت ده كارز، وفقا لما بداخل الغرفه من حراره، نار هادئة عند المدفأة، وأربعة مصابيح على الجدران، وأسنان على السقف طاولتان بل سلاسة. عارف كل حاجة جوه. 4 من البشر يقفون بجوار الجدار، واحد بطول 181، وواحد بطول 180، واحد بطول 174، واحد بطول 178. ده كله بس من لمس. وآخر بجانب المدفأة بطول 183. يعني في 5 رجال جوه الغرفة. ضرب كارز الضربة دي بتاعته اللي عاملة زي الهامون، مش بتأثر من الخارج بس بتأثر من الداخل. ويا أخي لقطة ظهور عينيه الحمراء، يا أخي لقطة أسطورية. بص ركز معايا. اللقطة بتفكرني بلقطات كتير في أنميات كتير، بس دي حاجة أحسن. بس لما دخل لقى إن هما فعلا 5. بس الغريب ان كان في واحد قاعد وبيقول له هل انت كارز؟ سريع يبدو انك علمت باخفاق صديقك في فينيسيا. هجومك كان قاتلا وكذا. شوترهايم واقف قدامنا وكان حرارته مش باينه. هل معنى كده ان هو كان فعلا عايش؟ جوجو دخل عليه وبيقول له الا متى سانتظر ايها النازي. بعد كده لقى كارز قدامه، زراع آلية. شوترهايم بقى زراع آلية، عنده زراع آلية، جسم آلي، حتى الراس فيها أجزاء آلية. نروح للحلقة 19. قال له أهكذا نجوت يا شوترهايم؟ جوجو بيقول لشوترهايم كده، أهكذا نجوت؟ جوجو لقد عدت من الجحيم. دي كان رد شوترهايم عليه. كارز قال له جوجو سأقتلك فوز استحواذي على الحجر الأحمر من هذا الجندي. ليه بقى؟ إيه السبب؟ وكان يتطلع لقتالك عندما ذهبت إلى اليونان
ولكني لم أترك مستخدم الموجات حيا بعد قتله لإيسيديسي. ودلوقتي شوترهايم هيفاجئنا بضربة غريبة يا أخي، من أغرب الأشياء اللي ممكن عقل البشر يتخيلها. دراعه يلف الناحية التانية عكس الاتجاه ويضرب كارز في دراعه. ودلوقتي هتعرف مدى قوة الضغط بتاع الدراع، لدرجة إن هو قطع حتة من لحم وعظم إيده كاملة. وبعد كده ضغط الأصابع 1900 كيلو، ضعف قوة سنتانا. قوة الضغط لديه تصل ل 1900 كيلو جرام كل سنتيمتر مربع، أي ضعف قوة ضغط سنتانا. يعني حرفيا قوي جدا يا جماعة. طبعا هنا أبهرنا برضو شوترهايم بأن هو جسده كله عبارة عن سلاح، حط جواه حط ذخيرة كتيرة جدا ضخمة جدا، وطلع رشاش من بطنه 600 طلقة في الدقيقة، وبحاوية بقطر 300 ملم. طلقة ضخمة جدا يا جماعة. وفعلا بدأ يطلق نار شوترهايم على كارز مباشرة. الموضوع كان صعب جدا وقوي جدا، بس افكرك تاني ان شوترهايم ما زال اضعف بمليار مرة من قدرة كارز عموما. المهم بعد ده كله يحصل حاجة غريبة، شعاع بيلمع من النصل اللي في ايد كارز. الموضوع كان غريب، الإضاءة بتلمع بشدة. أنا أتحكم بعنصر الضوء، نمط وميد النصل، وهو فعليا بيتحكم بالضوء. كارز متحكم بالضوء، وديت الحاجة الأساسية اللي عنده. شوترهايم فهم سرعة كارز او سرعة النصل بتاعه. النصل مش بيومد بس من سرعته بيلمع من كتر الانعكاس اللي بتيجي عليه، لان هو بيتحرك بسرعة الضوء ويلف حوالين نفسه. النصل مرعب حرفيا. وصل لحجر ايجل احمر، وفعلا كارز في ايده حجر ايجل احمر اللي ممكن يغير مصير كل الاشخاص. أنا قايل له بكل بساطة: ريس، سآتي لأقضي عليك لأقتلك يا جوجو بعد قليل. بس جوجو مش سهل، وشوترهايم عمل آخر حاجة كان يقدر عليها، وضرب بضربة غريبة جدا، أشعة فوق البنفسجية من عينيه الصناعية، وحجر إيجل أحمر وقع وفضل يتزحلق على التلج. في اللحظة ديت كان المفروض إن في شخص يجري ورا هذا الموضوع، لأن هما اللي كانوا أقرب اتنين ليه بعد شوترهايم: كارز وجوجو. وقدامهم حفرة عميقة جدا بلا أثر لآخر حاجة فيها. جوجو كان أسرع في البداية، لأنه كان الأول. بس الفكرة كلها إنه هينزل المنحدر ده ويقع تحت. هيقع تحت عشان الحجر ده يا جماعة، انتوا مش متخيلين قوته عاملة ازاي. هذا الوادي بطول 575 قدم، مش عارف بالظبط يعني ايه، يعني كام متر، بس ضخم يعني ممكن 200 متر تقريبا. المهم قال له لم نصل القاع لن اصل للقاع معه. عموما بعد مواجهة طويلة تحت، جوجو قدر فعلا ان هو يستعيد الحجر. وبعد ما استعاد الحجر نزل كارز للاسفل، بس وهو نازل تجنب ان هو يخبط وردة في الارض، لان كارز بيحب الكائنات كلها، فحرفيا ما يقدرش يأذي اي كائن يعني الا حد يقف ضده بس. هو على فكره كمان بيكره البشر في المعلومات. المهم نوصل لضحكه كارد، ضحكه اللي فعليا غريبه جدا وكانت عجيبه. واسمع الضحكه. بس هل تتوقع يعني كانت الضحكة ديت بناء على ايه؟ بناء على ان هو فعلا شاف تحدي وقال له: سأدع الحجر الأحمر بحوزتك ليوم آخر. يعني اداه الحرية ليوم واحد، فاضل 5 أيام على ذوبان الخاتم. هم دلوقتي في سويسرا، في موريتيز تقريبا، سان مورتيز في سويسرا، مدينة شهيرة جدا يعني في سويسرا. المهم القطط هناك قطط بشوات، ما بياكلوش اكل عادي او حتى بتاع المعادي. المهم نوصل لحاجة غريبة، ان هو كان بيدي قطة سلمون كانت بتجري عليه، لكن قبل ما يديها سلمون ادالها حتة اكل بسيط، يعني اكل بحري. القطة بصت له بقرف كده، عموما حاجة كده لطيفة ظريفة. بس عموما يا جماعة فاضل 5 حلقات، فيا ريت تقدروا مجهودي وتعبي في هذا الفيديو، لأن فعلا كل تصوير بيكون تقريبا ساعة أو ساعة ونص أو ساعتين، مش فاكر والله الأيام اللي فاتت، بس بتاخد فترات طويلة. فاللايك والاشتراك يا جماعة والله لازم الحاجات دي بتفرق جامد جدا معايا.
المهم نوصل لقصة كارز. كارز مين؟ لا، سيزر. سيزر كان يعني ابوه كان واحد من الناس اللي كانوا واقفين عشان يحموا الثلاثة دول، كارز ومو وإسيس. كان هو عاوز يحميهم الايه الثلاثة عشان ما حدش يقرب منهم. بس في اثناء الحراسة سيزر كان رايح هناك، وابوه هو كان الحارس وما كانش معرفهم خالص، ما كانش عارف البيت ان هو فعلا الحارس بتاع المكان ده. سيزر كان رايح هناك ماشي بيشوف المكان عامل ازاي، وابوه ضحى بنفسه عشان يحميه. سيزر ساعتها عرف ان ابوه وسلالته فعلا عيلة ويل اللي هي زيبلي. عموما العيله دي قويه جدا لدرجه ان هم بيضحوا بنفسهم عشان ولادهم وعشان اي حد هم بيحبوه. ففعليا كان اللحظه دي بالذات كانت لحظه ادراك عند سيزر ان فعلا ابوه كان كويس، مش واحد كان بايعهم ولا عشان مش عاوز يقول لهم هو ايه. فتم ابتلاعه من قبل كل دول، فابوه مات قدام عينه. فكان طبعا جوزيف اول مره يعرف ان فعلا ان كارز هو اللي قتل ابو سيزر، فعشان كده سيزر عاوز ينتقم. بس افكرك بمعلومه، كارز مش لوحده اللي عايش، كارز ومو هم اللي عايشين، يعني اتنين ضد اتنين. الصراحه موقف مرعب. المهم المكان ده قرر يدخله سيزر باي ثمن كان عشان يقتل كارز جوه هذا الموضوع. مين كارز؟ هو ده كارز عشان تكون عارف، يعني هو ده كارز. المهم بعد كده نوصل لمرحله اخرى، فتح باب المكان ده قدام سيزر، ويطلع من جوه المكان ده كائن شفاف بيمشي في وسط هوا شديد، ويوصل لسيزر ويختفي. طبعا انتوا عارفين ان كلهم عندهم نقطة ضعف واحدة، أشعة الشمس. وحجر إيجا الأحمر هيحولهم من أشخاص عاديين أو اللي هم القوة الحالية أو المحدودة ديت لقوة غير محدودة. فحرفيا حاجة مرعبة. هو المعلم ده يقرر إن هو يروح يساعد سيزر، وفي نفس الوقت يطلع من عليهم هذا الشخص الغريب اللي هو وامو وسط الشمس بتقنية الهواء اللي بتخليه شفاف، يقطع ايد المعلم ويسحبه لجوه وجوه المكان اللي هم فيه. وغير كده انه جرح سيزر. الموضوع مش هنا، الموضوع ان وامو عنده تقنيات مرعبة اكتر، لانه بيقدر يتحكم في الهواء، بيقدر يعيش في الهواء كده حواليه، بيقدر يعمل حاجات مجنونة. المهم فهو منع حتى الضوء يوصل له، يقدر يقاتل وهو بره في الشمس بالتقنيه دي. بس طبعا دي التقنيه بتستهلك منه طاقه اوفر. عموما يقرر يواجهه سيزر، وفعلا يضربه بطاقه غريبه. الطاقه اللي شفناها في الاول الفقاعات اللي مليانه هموم تخبط فيه فعليا، واول ما تخبط فيه تنفجر جواه. اول ما تنفجر تبدا تجرح فيه جروح عميقه، يبدا ومو يتقل ويبدا يهرب ومو للداخل، وفعلا يضربه تاني وهو داخل المكان سيزر. وفي اللحظه ديت زي ما بقول لك هنا كان الموضوع غريب. سيزر كان على وشك ان هو يقتله خلاص، لكن وامو كان ذكي جدا، كان اذكى مما انت متخيل. وامو ما راحش لجوه، بالعكس ده يعني استعان بانعكاس ضربته على سيزر بان هو يخش المبنى، بس عن طريق ان هو يدمر الحيطه عشان يروح للظل باي شكل من الاشكال، مش شرط الباب. ففعليا ده اللي حصل، جري من الموقف اللي هو كان محطوط فيه. عموما هنا هنشوف تقنية جديدة ما حدش شافها قبل كده لغاية دلوقتي، تقنية من أغرب التقنيات اللي في عالم الهامون كامل. تقنية كانت غريبة جدا جدا جدا. قال له انظر حولك، لقى فقاعات هواء في كل حتة وبتدور حواليه بسرعة مهولة بس على شكل عدسات. وكل اللي عمله هو استغل فرصة بتاعت الفجوة دي، وعمل أول عدسة تعكس على كل اللي موجودين هنا عشان تملى المكان أشعة شمس. معنى كده كل النور اللي من بره هيجي اشد من النور اللي بره كمان، اللي كلنا جاي من الانعكاس، وكل الانعكاس ده كمان ضيق، فالبقره بتكون زي تصوير الكاميرا زي ما وصفها بالظبط سيزر. الموضوع هيكون صعب. وفعلا بدا ان هو يأذي وامو، لكن وامو هيعمل حاجه مجنونه، وسيزر راح يضربه في اخر لحظه، وامو يفاجئنا بضربه قاضيه بسبب غلطه واحده من سيزر، ان هو لما كان بيقفز عليه عشان يضربه الضربه النهائيه انه خلاص كان هيموت، وامو ديلو جه على وامو، ديل سيزر جه على وامو في اللحظه دي. لحظه بس لحظه، وامو تحول من الشخص العادي الى اعصار متحرك. دي تتحول لاعصارين العاصفه المقدسه ويفرم جسم سيزر. ومو يدمر حرفيا سيزر بالعاصفة المقدسة. ومو يقول أنا راضي، لم أحظى بقتال شيق هذا منذ أمد مع محارب بالموجات.
يقع وامو وهو بيقول كاد أن ينال مني، ويروح له فعلا سيزر وهو بيقاوم. قال له انت في حالة لا تسمح لك بالوقوف حتى. يا عم روح شوف انت رايح فين. ومو يقول لسيزر عاصفة المقدسة قد سحقت عضلاتك وما يحتويه جسدك، انت ما كنتش قادر يا سيزر، انظر للكم الهائل الذي فقدته من الدماء، انت بتموت يا سيزر، خلي بالك من هذه النقطة. سيزر بيحاول يضرب فيه على قد ما يقدر، لكن كل ضربة بيضربها حتى ما بتخدش اي حاجة الا هو سيزر بيتخدش. قال له وداعا انتهت مغامرتك هنا، وفعلا بدأ ان هو يعمل حاجة غريبة. سيزر ينط ياخد الخاتم من بق وامو وينهار على الارض ملقى على الارض. هو له اخذت الترياق، لكن لماذا؟ لست اخشى الموت. سيزر بيقول له كده، لست اخشى الموت ولكنني فرد انتمي لعائلة عريقة، والعائلة هي عائلة زبلي. أنا لست بشري ليراودك، أنت لست بشري ليراودك هذا الشعور، لكن أنا بضحي عشان اللي فقدتهم من عيلتي بكل بساطة، إذا كان على أبوه إذا كان على جده الزبلي. الناس دي ضحت جامد. وفي آخر ضربة للهامون برضو لتاني مرة نشوف مساعدة آل زبلي لآل جوست. في هذا الموضوع لازم تسمع معايا الكلام ده بنفسك، لأن اللقطة ديت فعلا مؤلمة. ジョジョ、俺の最後のハモンカム受け取ってくれ、受け取ってくれ。シーザーの声だ。 إنه صوت سيزر، الكلمة اللي قالها جوجو أول ما سمع الكلام ده، أول ما سمع الصراط. تنزل على سيزر صخرة ضخمة من المبنى اللي كان فيه على شكل الصليب، ويموت سيزر مدفون داخل أو تحت هذه الصخرة في دم كده على شكل كورة بيصفو. استخدم فيه كل طاقة الهامون بتاعته الأخيرة عشان يحافظ على الوشاح بتاعه، وكمان على الخاتم اللي كان في بق وامو. وامو قرر يسيب هذا الخاتم ويمشي. اول ما يدخل جوجو وليزا لاحظوا ان ده روبوت سيزر، وده القرد او الخاتم او ايا كان اللي كانت في شفة وامو وتتحط في ايد جوجو. المصير بتاع فقدان سيزر، وفعليا كان امر في غاية الحزن. ليزا تبدأ تعيط، جوزيف يبدأ يعيط، الموضوع فعلا يقلب حزين. فاضل 4 حلقات على النهاية، وأتمنى تكون مستمتع معايا بكل لحظة من الفيديو. وهنا نبدأ نشوف حاجات غريبة. المكان ده فيه أشخاص غريبة. يظهر حد من مصاصين الدماء جوه المكان ده، ولو لمس جوجو كان زمانه حرفيا قطع حتة منه أو كسر منه جزء. وعرف بنفسه ويقول اسمي وايلارد، مش عارف مين ده عمو. لقد قتلت أشقتي وأسبحت خارج القانون، لكن سيد قارز قد ضمني للعمل تحت إمرته، يمكنك القول بأنني أخدمه. ليزا تقرر أن هي تنهي أمر هذا المتطفل أو المتعجرف. المهم تروح ليزا حاطة الوشاح ده على هذا المخلوق أو هذا الشخص اللي تم السيطرة عليه من كارز، وتمشي قطع الوشاح ومشيت وسابته ولا أي حاجة، لأنه هو فعلا مات. وفعلا كان أصاب بموجة وبدأ يسيح، بدأ يموت أو خلاص بكل سلاسة من ليزا. المهم مش هنا، المهم فيما بعد هنا. وبعدين وصلوا لوامو، وجوجو قرر ان هو يواجه وامو قرر ان هو يواجه جوجو. بس الغريب في الموضوع ان هو كان بيقول له لقد كنا بانتظار. فعلا عملوا جيش كبير جدا من مصاصين الدماء، وكارز كان الحاكم. في اول مرة كارز يظهر على حقيقته باسلوبه طريقته الحاكم في 100 مصاص دماء وتحت امر كارز وامو. ومين مخترع اصلا الاقنعة لو انتوا فاكرين؟ كارز مخترع الاقنعة. ومو قرر ان هو يواجه جوجو، لكن كارز قال له لا، احنا هدفنا هو حجر ايجل احمر، مش هدفنا مقاتلة اي شيء.
حضر الرجال الأحمر معاهم وخرجوا بأمان عشان المفروض يعني يتم القتال بره بعد اتفاق طويل جدا بعد تقريبا نص حلقة كلام. وبعد كده نبدأ نتعرف على مين ليزا ليزا. قبل 50 عام السيدة إيرينا فقدت زوجها جوناثان جوستر في السفينة المتجهة للمحيط الأطلسي. لقد أنقذت السيدة إيرينا حياة طفلة في ذلك الوقت اللي هي مين؟ ليزا ليزا اللي تم إنقاذها بطرف إيرينا من 50 سنة. يعني الست اللي قدامنا دي عندها أكتر من 50 سنة. وطبعا زي ما انتم عارفين ان اللي بيستخدموا الموجات بيقدروا ان هم يعيشوا حياتهم كلها لغايه اخر اليوم في عمرهم وهم بشكل شباب ما قلوش في العمر في الشكل، زي ويل زيبلي اللي شفناه على هيئه شباب وهو في الستينات من عمره او السبعينات كمان، وكان عنده طاقه كامله اكتر من اي شاب عادي في الطبيعي كمان، لان قدره الهامون الموجات نماذج لطاقه الحياه ويفترض بها ابقاء مستخدمها فعلا. لكن بدأت هنا الحلبة، فإن اللي هيكسب في هذا النقاش أو هذا مش النقاش بقى، هذه المعركة، هيكسب الحجر الأحمر. أي حد يعني الاتنين دول كسبوا أو الاتنين دول كسبوا هيتحدد مين الخسران اللي مش هياخد الحجر واللي هيموت. وبعد إنقاذ السيدة إيرنا لحياتي وعند وضعها لمولودها قد تربيت على يد ستريتس، وستريتس هو اللي علمها الموجات. قد ترك الحجر الأحمر في عهدتي. ماذا يعني أن ستريتس ووالدك بالتبني؟ والغريبة كمان اللي عاوز أقول لكم عليه إن اللي موت ستريتس هو جوزيف ذات نفسه. لكن ليزا بتقول حاجة غريبة، بتقول لقد صعقت معرفة أن ستريتس قد قاده جنون الخوف من المشيب، ولكنها مشيئة القدر. ومعرفة أنك يا جوجو من قتلته تراود أنه مشاعر متخبطة، لأن ستريتس أبوها بالتبني وستريتس هو كان العدو الرئيسي من في أول البارت. ما هذا الأمر معقد فعلا، يا لها من شبكة علاقات غريبة. ليزا عاش حياة قاسية بلا شك، ده اللي بيقوله جوزيف جوستر. لكن لمعلوماتكم تنتهي الحلقة 21 ونروح للحلقة 22. الحلقة الفاضل بالظبط 3 حلقات وينتهي البارت التاني، وهمشي لك بسرعة في الأحداث. للفوز بحجر إيجا الأحمر جوجو ضد وامو، اللي هيكسب هياخد حجر إيجا الأحمر. بعد ما عرقوا عملاقة كبيرة جدا قرروا الاتنين إن هما يعملوا حاجات مجنونة، زي إن وامو يمنع نفسه من النظر جوزيف عربيته تتدمر. كان قتال غريب من نوع قديم، من نوع اللي هم الفرسان وعلى الأحصنة وبتاع. لكن الغريب ان كان وامو فقط حاسة النظر بإيده، وعنده قرن استشعار بيلتقط الحركة. دلوقتي ما عندوش حاجة ممكن تغير من اتجاه نظرته لشيء معين. ومر قدام اتنين كل واحد ماسك سلاح. واحد اللي هو جوزيف خد السلاح الكبير والقوس الكبير يعني، وامو خد سلاح الصغير، والصغير كان ضربة واحدة ممكن يقتل بمنتهى البساطة. وهنا يبدأ نشوف حاجة عجيبة، وامو يقف قدام جوزيف وهو خلاص بيقول له انت هتموت. جوزيف بيقول ابتعد عني ابتعد عني، لا تقترب ارجوك، ابقى بعيدا، وعامل نفسه خايف. لكن جوزيف ذكي، احنا عارفين كده. وكمان رجعت المهارة القديمة، قال لوامو انت هتقول لي دلوقتي لا تنسى، لا تسئ للمعركة يا جوجو. ده الكلام اللي هيقوله وامو، لا تسئ للمعركة يا جوجو. وفعلا ده اللي قاله وامو، كان مبهور في اللحظة دي. بس دلوقتي قذيفة ارتدت ورجعت دمرت وامو من الداخل. ودلوقتي هيتم شرح ازاي الموضوع ده حصل عشان تكون فاهم. لقد استعملت الحيلة التي استعملت لها يا وامو. خلى الكورة تلف ومع أقرب مسار كان ردت وخبطت في عمه. المهم بعد ما اتضربت في صدر وامو يضربوا جوزيف اوفر درايفو ريباف اوفر درايفو، يضربوا بكوعه كل طاقة الهامون اللي فيه، ونشوف حاجة عجيبة، وامو يتم هزمه من جوزيف. النمط النهائي بقى يوصل له وامو في آخر لحظة قبل ما يموت حرفيا على طول، بان هو هيفعل القرن الاستشعار اللي حطه او طلعه من هنا من اورتو، وقرر انه يعمل النمط النهائي، نمط الرياح، وهو ما عندوش ايدين وهو مضروب في صدره وخلاص. نمط الرياح حرفيا اللي بتقطع الحجر، يتجه الهواء ناحية هذا الشخص. الرياح المطلقة ده نمط وامو النهائي، كارز يقول كده.
وفعلا كانت الحاجة الأخيرة واليائسة وجهة نظر وامو. وبعد كده قرر جوزيف إنه يعمل حاجة مجنونة، يحاول يولع حاجة أو يعمل قنبلة عشان يخليه يبعد عن مكانه، لكن هو عارف مكان إيديه، فهو دلوقتي عارف هو رايح فين. الرياح المطلقة. والحاجة الغريبة إن جوزيف ولع فيه الشال بتاع سيزر عشان يكون هو الشيء اللي يتم التضحية بيه ويخلي وامو يبعد الرياح دي عنه، لأن هي فعلا هتقطع جوزيف بكل بساطة. وطبعا كانت خطة جوزيف ان هو يرمي الازازة اللي فيها البنزين اللي اندمجت مع الهواء اللي هو بايه بيسحبه من حواليه عشان يدفعه بهذا الشكل. ولما ولع جوزيف في شال سيزر، كان الفكرة منه ان هو يعني بدل ما هو بيسحب كل حاجة بالحاجات اللي مطلعها من بطنه عشان ياخد الهواء، هيسحب برضو النار اللي هي كانت المفروض هتفنشه. المهم مش هنا يخسر وامو قدام جوزيف. المهم على طول هنا بدأ المهاجمة من مصاصين الدماء على جوزيف، وامو يأمرهم بالانتظار، يقول لهم ماذا تفعلون. وفعلا ان هو يروح يقتل مجموعة منهم عشان بس حاولوا ان هم يأذوا جوزيف. يموت وامو، لكن يبدأ حاجة أقوى مما أنت متخيل. نبدأ كده موضوع تاني. كارز قتل كل اللي كانوا معاه ويمتص معهم كلهم، وبكده القمة دوما تكون لشخص واحد. هنا نعرف ان اساس كارز ان هو واحد اسطوري، واحد مش طبيعي، طبعا بيتم تشجيعه قبل مؤسسين الدماء التابعين. هنا تبدأ حاجة غريبة، حجر ايجل احمر مع ليزا ليزا. وطبعا الاثنين اللي هيكونوا ضد بعض حاليا ليزا ليزا وكارز. كارز بسرعة الضوء وبقوة الضوء اللي عنده لا أعتقد إن في حد يقدر يتوقع حركاته، لكن بعكسه ليزا ليزا كانت بطيئة جدا في الحركة، وكانت حركتها أبطأ مما أنت متخيل. كارز يختفي بسرعة الضوء ويختفي من المكان ده ويطلع من ورا قطعة حجر من ورا ليزا ليزا، ويبدأ يهاجمها بنصل الهومين، وتهاجمه ليزا ليزا بشال التعبان أو سنيك، مش عارف اسمه بالإنجليزي. وتبدأ فعلا إنها تضرب كارز بالموجات، وفعلا يضرب كارز في دماغه. كارز بالفعل كان ورا ليزا ليزا، وما كانش هو الشخص اللي ضربته ليزا ليزا. في اتنين كانوا من كارز، واحد خد شكله وواحد ضرب ليزا ليزا وموتها ضربة مميتة. وكارز بيقول لا سخافة هذه المعركة، هدف الوحيد هو الحجر الأحمر، لا تحول لنموذج مش عارف إيه، لست رومانسيا أو مهووسا بالمحاربين كوامو، وبالنسبة لي العبرة في الخواتيم. ثانية الماضي بقالها كتير يا جماعة. ليزا ليزا هنا تقول حاجة غريبة، وهنعرف عنها حاجة غريبة. كارز خد الحجر الأحمر، إيجا الأحمر، وجوجو قرر يتدخل في الموضوع. شوترهايم قرر ان هو يجي ومعاه حاجات قوية جدا. فريق ابحاث سبيد واجون كمان موجود، وسموكي موجود، وكمان سبيد واجون موجود في هذا المكان. يحصل حاجة من اغرب الاشياء، انه يقرر شوترهايم ان هو يعمل في جسمه كشاف لمواجهة مصاصين الدماء، والكشافات دي تكون موجودة مع الحراس او الجيش. الكشافات ديت شائعة في فوق بنفسجية. المهم بأن دي الحلقة ما قبل الأخيرة، بعد معركة كبيرة جدا وحصلت هنا في الكلام ما بين جوجو والكارز. نعرف معلومة عن ليزا ليزا هتصدمك دلوقتي عزيزي المشاهد. ليزا ليزا هي أم جوزيف، أمه، وهو ما يعرفش طول الوقت ده إن هي أم. جوجو دلوقتي بيحاول يقضي على كارز وهو متمسك بأمه، وما هو لغاية دلوقتي ما يعرفش إن هي أمه. في الفعل الموضوع كان غريب. وقرر هنا جوزيف إنه يستخدم شوية من ذكائه، إن هو وقت ما يعوز كارز يقطع الحبل اللي هو مسبب بيه جوزيف وليزا ليزا مع بعض، إذا قرر يقطع الحبل ده فشكرا وداعا صديق. كمان كارز هيقع معاه، فبالتالي جسم ليزا ليزا متعلق بجسم كارز، وجوزيف يضرب اوفر درايفه على كارز ويكسر له السيف بتاعه اللي كان طالع من ايده، ويقع كارز من فوق هناك على المكان اللي كله سيوف تحت. ولما يقع كارز يمسك امه في اخر لحظه جوزيف، وبكده يقرر ان هو ينط من المكان اللي هو فيه كارز عشان يكون قدام شوترهايم ورجاله. الموضوع كان غريب، لم يعد مرعبا. حسنا هلم
آمل القضاء عليه وحان الوقت. عدوا الأشعة فوق البنفسجية. حاضر. اوكي، رجع لي من جديد، كان بس حصل مشكلة ورجعت تاني. المهم ليزا على وشك انها تموت. ليه؟ سموكي سأل السؤال الغريب ده والذكي جدا ده. سأل سبيد واجن قال له لماذا قامت الجدة إيرينا بإخبار جوجو إن أمه ماتت؟ ليه؟ طبعا عرفنا من هنا قصة كبيرة جدا، قصة ان اصلا ابو جوزيف كان اسمه جورج، برضه كان اسمه جورج، وكان ضابط للقوات الجوية ومات وهو بيحارب. كان في الطيارة بتاعته وصاب بصاروخ ووقع وتوفى جورج. لكن مش توفى جورج على وتر الأمور، هو كان بطل من الأبطال وكان بيضرب فعلا الطيارات التانية وبيدمرها، وكان بطل قوي جدا بين زملائه. لكن في يوم من الأيام اكتشف إن قائد القوة بتاعته أو قائد المكان بتاعه تحول لمصاص دماء. جورج أدرك إن هو في حاجة غلط، وجورج بيفكرنا بشكل جوناثان جوستر جدا. جورج كان إنسان عادي ما عندوش قدرات رهيبة، ولم يتدرب على الموجات أبدا. لكن يعني راح عليه القائد بتاعه وهو متحول لمصاص دماء، وقرر إن هو يقتله، وما عرفش يتواصل مع ستريت ساعتها، ومات جورج بواسطة مصاص دماء. وتم تلفيق موت جورج على أنه حادث وقع أثناء قيادته للطائرة، يعني من الآخر تم تلفيق موت. ليزا اسمها الحقيقة إليزابيث. أوكي، إليزابيث هو ده اسم ليزا الحقيقي. عرفت الموضوع ده وعرفت مين سبب موت جورج، راحت قتلته في مكانه لأن هو كان مصاص دماء. كانت هي بتعلمها طاقة الموجات، راحت قسمته نصين ومشيت من المكان ده للأبد. المهم يحصل حاجة غريبة جدا، إن بعد ما جابوا أقوى قوة للطاقة البنفسجية فيما فوق البنفسجية وحطوا الكشاف على كارز، ولسه الطاقة بتتجمع عشان تدينا أقوى تجربة للطاقة الفوق البنفسجية، يظهر حجر إيجا الأحمر على القناع اللي لابسه كارز. كلهم مش قادرين يتخيلوا الضوء اللي هيجي من هذا الموضوع هينعكس على الحجر، ولما ينعكس على الحجر هيدخل جوه الحتة دي او المنطقة دي، وبدأ يلمع الحجر بشكل مش طبيعي. وحرفيا كارز بدأت يعني عظمه يبان من قوة الحجر، مش من الحجر، من قوة انعكاس الضوء على الحجر. والقناع الحجري اندمج مع الطاقة الغريبة اللي فيه قناع إيجا الأحمر أو حجر إيجا الأحمر. وأحب أقول لك من هنا وجدنا أقوى مخلوق في الكون. نروح للحلقة 25 وما قبل الأخيرة. ليه ما قبل الأخيرة؟ عشان من 26 حلقة كنت بحسبها 25. المهم يقف وقفة مرعبة جدا. كارز في الحلقة 25 مولود المخلوق المطلق هو كارز. الموضوع يا جماعة مرعب. تعال اديك الرعب اللي بكلمك عنه دلوقتي، هتفهم ليه الموضوع مرعب دلوقتي. لأن هو قام بعد ما كان بيموت، والجرح لسه بيلتئم عنده، لسه ما بقاش بتلك القوة على رأي اللي موجودين. لكن اللي يجهلوه ان الطاقة اللي عنده حاليا هي اقوى طاقة في الكون، وطاقة اللي احنا شايفينها قدامنا دي الطاقة الحالية هي اقوى طاقة في تاريخ الانمي كامل، واقوى قوة في تاريخ الانمي كامل. انا بقول لك يعني بدون تطبيل. يعني في ناس ممكن تأيد انه كارز ومن شخصية تانية هنتكلم عنها في البارت الخامس، اكيد انتوا عارفين انا بتكلم عن مين اللي متابعين جوجو، مش عاوز احرق يعني. فدي حاليا هي اقوى قوة في عالم الانمي كامل، مش ببالغ. حرفيا لسه لغايه دلوقتي ان في ناس مقتنعه ان هو فعلا اقوى قوه في عالم الانمي كامل. في حاجات اقوى من كده، بس هو فعلا قوي لا يقهر، واحد لا ما بيموتش. يا جماعه القوه دلوقتي كلها هتبان. اوكي، في سناجب اتجمعت، بس السناجب ديت بدات تعمل حاجة غريبة. السنجاب بدأ ياكل سنجاب تاني. في نفس اللحظة ديت كان موقف غريب. السنجاب متحول وراح على شوترهايم وهاجم ودخل جوه شوترهايم ذات نفسه وهاجمه هجوم شرس جدا ومؤلم. حرفيا شوترهايم يموت من مخلوق غريب جدا. حرفيا المخلوق ده او السنجاب ده كانوا بيحسبوا هو بامكانه التلاعب بالمخلوقات، لكن ده كله كانت ايده اللي كانت بتتحرق. هو كان السنجاب ده بقى هو كل حاجة في الكون، بقى هو كل حاجة في الكون. ركز معايا، يعني هو الشمس، هو القمر، هو عنده كل طاقات الكون. كل طاقات الكون موجودة فيه. يعني أي حاجة قوية في الكون هو يمكن أضعافها ب20 مرة، 30، 100 مليون مرة كده، فاهم؟ يعني القوة بتزيد بشكل فظيع. وهنا تيجي اللقطة اللي ورايا هنا.
اوكي، تيجي اللقطه اللي ورايا هنا نفس اللقطه، بس هنا ديت غامقه شويه. اوكي، نشوف هنا ان كارز تحول ومبقاش اشعه الشمس بتاثر فيه اساسا. الموضوع كان مرعب. تعرف الرعب اكتر في ايه؟ ان المفروض ده المخلوق الكامل الذي لا يقهر، المخلوق المطلق واللي بيسعى تجسد لاي شخص ان هو مزيج من المخلوقات كافه. وايضا يا لجمال شروق الشمس، مين هيواجه هذا المخلوق؟ جوزيف جوستر. جوزيف قال سنقوم بأمر أخير، وفعلا الأمر الأخير ده لازم يقوموا بيه. نيجرين دايو الهرب. لازم يهربوا من موقف مميت زي ده. كارز بيتحول لكائنات غريبة. كارز بقى بيتحول لطائر وبيطير. كارز بقى عبارة عن كل حاجة في الكون حرفيا، مش ببالغ. كارز بقى مرعب بكل ما تعنيه الكلمة. تحول لحاجة بتطير، الله أعلم ايه، بس تقريبا صقر أو نسر أو حاجة زي كده. وفعلا بدأوا يهربوا سموكي وجوجو. سبيدو واجه قال حاجة غريبة جدا يعني كان بيصرخ ويقولها كده لجوجو، بيقول له مهما عملت مش هتقدر أبدا إنك تهزم كارز، خلاص. جوجو قال لسموكي ارجع، هو بيجري ورايا انا، عاوزني انا، فارجع عشان ما يقتلكش. انت مش بيجري عليك، مش عاوزك، هو عاوزني انا. كان سموكي بيجري وراه ده كله عشان يقول لجوجو ان ليسا هي امه، بس ما عرفش يقول. المخلوق المطلق اولا لا يقهر، ثانيا شبابه ابدي، ثالثا خالد لا يموت، رابعا التجسد على هيئة جميع المخلوقات وهو يفوقها قوة. جسده يعد كالتماثيل الإغريقية الرائعة. دي هي قدرات كارز اللي فعلا أقوى من أي حد ممكن يتخيل حرفيا. المهم بعد كله ينط جوزيف لتحت ويركب طيارة كانت مستخبية ورا الجبل، والطيارة ديت ياخدها ويطلع ويفاجئ بيها مين؟ كارز. وبعد ما يفاجئ بيها كارز يحاول ان هو يخبطه بالطيارة بذكاء، وقال له لنرى من الأقوى يا كارز. هو طبعا بيتحدى كائن لا مثيل له، قوي بشكل مرعب. طبعا بيحاول ان هو يأذي كارز بأي شكل من الأشكال بيستخدم الطيارة طبعا، فاهم؟ هو هوت نفسه مش هيقدر. أول بقالي كتير جدا بصور يا جماعة، فيا ريت تقدروا الموضوع ده بلايك واشتراك. المهم بعد كله كارز بيحاول ان هو يلتقط او يحاول ان هو يروح للطيارة عشان يهزم جوزيف يضرب عليه صواريخ او نيران بمعنى اصح، او من البحر الاول تقول صواريخ بس هي نيران يعني. وهنا يبدا يحول كارز ريشو لدرع حيوان ارماديلو دوت اللي هو الحيوان المدرع، فاهم؟ بس طبعا بيكون الريش تحول في نفس اللحظه للدرع. يا اخي حاجه مرعبه. المهم صدت لكل الرصاصات اللي جايه من الطياره حرفيا. وبعد كده جوجو يقرر ان هو يروح لبركان عشان يخلي كارز ان هو يعني يغرق في البركان وخلاص يخلصوا من كارز. ده اللي كان متخيله جوجو، يروح بالطيارة جوه البركان. وكان في المقدمة مصطدم بالطيارة كارز يتحول من ريش لشخص عادي، وبيقول له ألا تظن أن بواسع يعني أنا هخترق هذه الطائرة قبل الصدام بالبركان؟ يعني عادي. قال له أنت الذي ستلقى حتفك يا جوجو. كارز بيهدد جوجو بكل ما تعنيه الكلمة، بس يجي مين يساعد جوجو؟ شوترهايم بيطلق ايده الصناعية كصاروخ من المنطاد وتخرج تدمر او تلزق جسم كارز بالطيارة. ودلوقتي حان وقت خروج. المهم يقفز جوزيف ويلتقطه بقدم متحطمة حرفيا من مسافة عملاقة شوترهايم ينقذ جوزيف بعد ما بقى منه بس نص كل ده كان آلي اصلا. شوترهايم تمام انت واخده مقيسه منه جنونك فوق جنوني ده الكلام اللي قاله جوزيف. قالوا لكني مدين لك. هم كانوا بيحسبوا ان هم نجوا بعجوبة. كارز دخل البركان، وفي اثناء دخوله في البركان المفروض كان يسيح، ده المفروض. في اخر حلقه هحب اقول لك ما تنساش تعمل لايك واشتراك ضروري، والله لازم يا جماعه مجهود مش طبيعي اقسم بالله. الرجل الذي شبهوه بالاله. كارز جوه البركان هو بيعمل حاجه اسمها الواقي كصدفه السلطعون، بس اقوى مما انت متخيل، اقوى حتى من البركان. واقف جوه البركان بصدفه السلطعون وعادي البركان برضو يسيح الدرع ده. لكن كان في حاجة أغرب مما أنت متخيل. كله كان مفكر إن هو مات، لكن بالفعل كارز ما ماتش.
كارز كان في حاجة أغرب من الخيال مش هتقدر أنت تتخيلها ذات نفسك. هتحصل دلوقتي. كله كان بيحسب إن هو خلاص نلنا منه نلنا منه يا ولدي نلنا منه، لكن تطلع ايد وتضرب من تحت الارض، تضرب الارض كامله، وكمان تقطع ايد جوزيف في موقف مرعب. ايد من تحت الارض وتقطع ايد جوزيف، موقف في قمه الرعب. ويطلع من البركان كارز بدون اي اصابه، وطالع بالواقي الخشبي، او حرفيا في اللقطه يا جماعه، اللقطه اللي هتشوفوها دي، اللقطه دي كارز بيتشبه جدا بديو. هتفهم ليه قريبا جدا ليه بيشبه بديو في اللقطه دي. خليك فاكر اللقطه دي. عموما بعد كده كارز بعد ما قطع ايد جوزيف يتاكد ان هو خلاص. المهم نيجي لقصه كارز ومن هم سلاله كارز. سلالة كارز كانت سلالة غير قادرة على العيش تحت أشعة الشمس. كانوا عايشين في أهرامات، وكانوا عايشين تحت الأرض. الأهرام كان موصل تحت الأرض. ولد شاب عبقري من القبيلة دي، وكان هو كارز. ولد العبقري كارز منهم من وسطهم، واخترع القناع الحجري عشان يخليهم مش بيموتوا، وكمان عندهم يعني الخلود ده لو مش بيموتوا، وكمان عندهم قدرات هائلة أكتر. وبعد كده القبيلة اللي كان فيها قرروا هم يموتوه عشان كانوا بيحسبوا إن كارز عمل حاجة اللي ضدهم. وبعد كده هو كان لابس قناع وتحول أصلا مصاص دماء، بقى عنده خلود وقوة جبارة. موت القبيلة كاملة، للأسف سلالته كاملة. كارز خلص على سلالته كاملة بنفسه. كانوا معاه واحد رفيق وطفل صغير. وبعد 10,000 عام حقق مراده أخيرا. بعد 10,000 سنة حقق مراده بأن هو جاب حجر إيجا الأحمر وتحول. وطبعا هنا اللحظة الغريبة اللي شوتر هيم كان بيعترف بيها وبيقول حاجة غريبة: إله أصبح كالإله. بيشبهوه بالإله عشان هو ما قدرش. نحن البشر لا نقارن بالآلهة، اللي هو ما بيموتش ما بيحسش بحاجة، فقط نخضع لهم. ما كانش مصدق جوجو. ما قالش حاجة، تأتأ كده بشوية كلام. فقام قال له: ما الذي قلته الآن يا جوجو؟ كارز اوفر درايفه برجله قطع رجل جوزي. مش قطع رجل اللي هو كسرها، وفاهم يعني يعتبر خلاص ما ملهاش لازمه. فاهم الشعور ده، الذوبان اللي كان بيشعر بيه مصاصين الدماء هو اللي بيشعر بيه دلوقتي جوزيف. من الاخر اللي احنا شفناه دلوقتي هي حقيقه، ودعوني اتكلم قليلا عن هذه الحقيقه. من هذه اللحظه اقول لك ان كارز بالفعل بيقدر يعكس اي قدره على صاحبها، وبتكون اقوى من القدره بتاعته. يعني معنى كده ان اللي بيقولوا فعلا ان كارز اقوى شخصيه في عالم الانمي كامل والمانجا، اقول لك فعلا كده كارز اقوى شخصيه. المهم بعد كده قال له انها موجه يا معتوه، الموجه اللي هي لقد قهرت الشمس فما بالك بالموجات، انت معتوه ووضيع. والحكم بيقول له كمان بالحكم على الضرر اللي حصل لك دلوقتي، فموجتي الصغيره ديت اثرت عليك اكتر من موجتك انت بتاثر عليا في العموم، يعني اقوى من موجتك بمئات المرات. خلي بالك ده لسه متحول، لسه التحول بتاعه جديد، لسه ما اكتشفتش كل حاجه. شحمه بيدوب وبيتبخر، حاجه في قمه الرعب. جوزيف فقد الامل. شوترهايم شايفه اله والدنيا بتبوظ كده. هل جوزيف هيموت نفس موتة جوناثان ولا يمكن ابشع؟ جوناثان بيقول خلاص نفسه انا ميت لا محاله، وخلاص هو جاب اخره وقال لك خلاص شكرا حبيبي انا ماشي. وفعلا نشوف قوه الموجات اللي عند كارز، الموجات اللي شكلها مرعب اكتر من انها موجات عاديه. الموجات اللي عند كارز مرعبه لدرجه ان هي حمراء من كتر ما هي قويه. ممكن مش بمئات المرات كارز على كلامه دلوقتي، انا ممكن اقول لك بمئات الاف المرات. قلت موجه وجوزيف حط قدامه الحجر الاحمر عشان يعكس الموجه عليه. فكره ذكيه جدا من جوجو. خلي بالك الحجر الاحمر بيعكس 100% من اي شيء، وبالذات الضوء. الموجات هي عباره عن ضوء، فتخترق ايده الموجه وتعدي في الصخور. جوجو لم يدرك سبب اخراجه للحجر الاحمر، كله كان صدفه ومكتوب، رد الفعل تلقائي. الموت مصير محتم واصل ولا تقلق حياله، لكن جسد جوجو اعتاد على امور مماثله. المهم وتصرف تلقائيا. بقول لكم يا جماعه احنا وصلنا لاخر حلقه. جوجوの生命の大車輪がジョジョの直感をプッシュしたのだ。石石は波紋増幅器だった。
لك أن تتخيل إن الصخرة اللي واقفين عليها الاتنين صخرة كانت على وشك الانفجار من البركان، فيها ضغط عالي جدا تحته بسبب الضربة اللي جت ورا جوزيف، اللي هي ورا زي ما انت شايف هنا كده، ورا ايد جوزيف من هنا. لولا الضربة ديت كان زمان مفيش أي حاجة حصلت وجوزيف مات في أسرع وقت ممكن. لكن اللي حصل كان غريب جدا، وانطلق هذا الحجر بعيدا بسبب قوة الحجر الزايدة اللي طلعت اللي جوه البركان، فزودت من الانفجار عشرات آلاف المرات حرفيا مش ببالغ. فزي ما احنا شايفين في كهرباء طالعة مع النار من البركان. فبقوا الاتنين على الأرض متجهين لأعلى مكان في العالم. كارز بيقول هذه قوة مهولة للغاية، لكن أظننت بأن اندلاعك هذا سيوقفني يا جوجو. سأتحول لطائر تحليق من بعيد. الوداع الأخير، حان الوداع الأخير يا جوجو. وهنا ذراع جوجو انطلقت مع الانفجار وضربت كارز في رقبته. والآن يا كارز، الآن ستقول أكنت تخطط لهذا يا جوجو؟ وفي هذه اللحظة التي أحدثتها ذراع جوجو المبتورة ختما على مصير كارز. ما هو الختم أو الختم اللي على مصير كارز؟ حتى قوة الأرض لم تقوى على الفتك بكارز، ولكن الأرض استنبذ كارز إلى الفضاء الخارجي. شايف النجوم من عنده، بيقول مستحيل. دلوقتي جوجو كان متخيل ان هو بوقعت الطوبة دي تحت خلاص هو مات لا محال. وبعد 8 ساعات تعافى شوترهايم واخبر سبيد واجون بالامر. بعد 8 ساعات في 28 فبراير 1939 جوزيف جوستر البحر الابيض المتوسط مات. محدش عارف حاجة عن جوزيف. بس هل الحلقة انتهت؟ لم تنتهي، في شيء غلط هيحصل دلوقتي. هنا كارز بيعاني في الفضاء، بيحاول اللي هو يخلي الهواء اللي في جسمه يخرج ويحاول يزق نفسه، بس في نفس اللحظة يتجمد في الفضاء بسرعة رهيبة، لأن أي جسم أصلا بيطلع الفضاء بيتجمد على كلامهم، يعني على كلام الكذابين دول. عموما تجمد كارز في الفضاء للأبد، بدأ إن هو يرجع ويتجمد في الفضاء. تجمد كارز في الفضاء وبقى على شكل صخرة. نيويورك ابريل 1939 في الضواحي في جنازة بتقام على جوزيف جوست. ديت مات 1920، لا هو مولود 1920 ومات في 1939. المهم كل الناس كانت موجودة، سموكي كان موجود، كل الناس كانت موجودة حرفيا. لكن هناك شخص غريب يدخل الجنازة، شخص يمشي بطريقة غريبة، بيقرب للناس اللي في الجنازة ولابس نفس لبس جوزيف وعنده ايدين، ما عندوش دراع مقطوع، وبيتكلم زي جوجو. هو جوجو مازال حي وهم بيظنوا ان هو مات بالفعل. جوجو كان حي. بيبص على قبر جوجو ويلاقي اسم مكتوب عليه يقول لك اسمي على هذا الضريح. ياكل بانه قبري. سوزي كيو كانت مع جوجو وجايه عشان هي مراته، ما بقتش مجرد واحده عاديه، بقت مرات جوزيف. عموما بعد ما راح من الصخرة ديت نزل، ودي القصة باختصار، نزل في البحر وفي قارب في فينيسيا شافه وراح اتعالج عند سوزوكيو. كله ساعتها ما كانش مصدق ان جوزيف على قيد الحياة. إليزابيث جوستر وجوزيف وسوزوكيو رايحين أمريكا عشان يقيموا هناك. في نفس هذا الوقت انتهت هذه الحقبة في مطار جون اف كينيدي في سنة 1987. دلوقتي احنا في حقبة جديدة. يجي واحد مسن غريب شكله عجيب جدا يخبط في واحد ويقول له خلي بالك وبتاع، انت خبطتني. قال له تقلق انا بخير. الشخص اللي قدامنا ده هتتفاجئوا وهو بيقول لك مرت 20 سنة على زواج ابنتي بأحد اليابانيين. المهم صديقي العزيز، ينتهي هنا ملخص البارت الثاني من انمي جوجو بعد ساعات طويلة جدا من الشغل في التصوير فقط. الموضوع صعب جدا يا جماعة، خد معايا ايام طويلة جدا. والمعلوماتكم انا عندي برد بقالي تقريبا اسبوع. تعالوا اقول لك على حاجه، اقول لك على سر. استعدوا زي ما انتم شايفين قدامكم، استعدوا للعبه جوجو ايس اوف هيفن. يعني يكون في سلسلتين دلوقتي، سلسله اللعبه تختيم كامل ان شاء الله. هنزل معاكم تختيم عملاق للعبه، حتى لو كل يوم فيديو 10، ده مش كل يوم يعني، لا كل كام يوم، 3 ايام 4 ايام كده، عقبال ما الفيديو بتاع الملخص يخلص ممكن ياخد مني شهر، فاهمني؟ فالموضوع هياخد مني وقت ضخم جدا. المهم فقررت ان هنزل لكم ان شاء الله تختيم اللعبه بشكل كامل. وعموما انتوا عارفين في اخر فيديو بتكلم
بتكلم عن كل حاجه حصلت. اوكي، اولا يا جماعه الخير، انا تبت الحمد لله في اليوم ده، يوم اخر يوم تصوير في الموضوع الصعب جدا ده بتاع البارت الثاني. مش قادر اتخيل 26 حلقه بس البارت الثاني، او اقل 26 حلقه بالبارت الاول، يعني ناقص 9 بقى، حاجات بسيطه، وخد مني اسبوع. البارت الثالث لا قالك ان هو هيكون في خلال الشهر الجاي او اللي بعده، اعتقد الموضوع هيطول جدا، هياخد وقت يا جماعه مش طبيعي. او ممكن انتوا عاوزين اقسم الموضوع اقسام. يعني البارت الثالث الجزء الاول، البارت الثالث الجزء الثاني، وهكذا، كل في التعليقات. عموما اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، نشوفكم الفيديو الجاي. اتمنى يا جماعه كل الناس تكون واعيه لمساله دينها بجد بجد. يعني عموما معلومه اخيره، هيكون في بثوث مباشره قريبا ان شاء الله، كل يوم حوالي الساعه 12 بالليل هيكون في بث مباشر على يوتيوب ان شاء الله. كل يوم اقدر، كل يوم الساعه 12 او 1 3 في الحدود دي هنسهر مع بعض. تمام، فاتمنى لكم يوم جميل. مع السلامه،